السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ورضوانه. أخباركم إيه؟ مستعدين للإطلاق؟ إن شاء الله النهاردة سنطلق دورة اختيار وجذب شريك الحياة بإذن الله. كان المفروض تكون في الأكاديمية من فترة، بس أنا كنت بطور فيها، وكنت زي ما قلت لكم كده، أنا بحب دايما يعني واخد عهد بيني وبين ربنا ان انا احاول قدر الامكان كل ما جدت معلومات او تطورت عندي معلومات افيد الناس بيها باكتر ما يمكن. عشان كده بحب لو لقيت لسه في بعض النقاط اللي مش واضحة عندي اخر الموضوع لغاية ما اكون جاهز بيه. يعني بعض الناس سألوني انت ليه لغاية النهاردة مفيش ليك كتاب وكده، فانا كان في فكرة في دماغي، يعني عايز يبقى اول كتاب اعمله ويكون فيها. الفكرة كانت لسه بتختمر وكل شوية بكتشف فيها حاجات، فأنا مأخر موضوع الكتاب وخلاص شبه اختمرت. فإن شاء الله بالنسبة للكتاب أتوقع يبدأ يعني أبدأ أجهز فيه عشان يطلع للنور قريبا إن شاء الله. بعض الناس كانوا كلمة كلمة اختيار وجذب شريك الحياة، بعض الناس فيهم بقى ايوه العرافة بقى وقلب الحبيب والكلام ده كله، والست ام دلال وام معرفش مين والكلام ده. فانا هوضح معلومة كده عشان مش فاهم او للأسف بيدخله الشيطان بالظن فيبدأ يديله افكار سلبية تمنع عنه معلومات كتير. ببساطة جدا انا قعدت الفترة اللي فاتت ادرس، لان عملت كورس اختيار وجذب شريك الحياة تقريبا يعني كذا مرة في معظم الدول العربية، ويمكن اول مرة عملته 2009. كنت من يعني ان لم اكن اول حد اتكلم في الكورس انك تعمل كورس ازاي تجذب شريك الحياة، فاكون من الاوائل اللي عملوا حاجة زي كده يعني. فكنت دايما بلاحظ ان في ناس بتطبق صح، وبرضه مش عارفين يحصلوا على شريك الحياة، ويبقوا هيتجننوا. ونقعد مع بعض في الجلسات، طب نشوف كذا، طب يمكن كذا، واقعد معاهم ساعات الصورة مش واضحة. طيب انا هعمل حركة كده كده 3G واضح خلاص. فبقول بقى قعدت ادرس واطبق مع كذا حد ونشوف، وساعات كنت بقعد مع بعض الناس جلسات مطولة عشان اكتشف. انا بحب دايما اوصل للروت، الجذر او الحاجة اللي ممكن تكون جوه، علشان انسفها فتشيل كل اللخبطه. عارفين نظريه الشجره؟ ممكن يكون في شجره مليانه ورود ومليانه افرع ومليانه ورق، الورق ده مضر او بيعمل مشاكل. لو قعدت اقطع في الورق هيطلع ورق تاني، قعدت اقطع في الاشواك هيطلع اشواك تاني. لو نسفت الجذر من الشجره من جذورها هتتقطع forever او للابد. وده اللي بيبين دايما ليه بعض الناس في الكورسات انه بيكون عمال يشتغل من السطح. انا الحمد لله من فضل الله بحكم دراستي للسيكولوجي دايما تلاقيني لما بقدم كورس او معلومه بقدم بالجذور عشان تنسف من الجذر لو في مشكله او معرقل، وتقدر تفيدك بصوره رائعه. الخلاصه ان انا من خلال التجارب دي حطيت ايدي على قرابه 40 سبب ممكن يكونوا عاملين عرقلة للناس اللي لسه ما اتجوزوش. وهنا بتكلم عن الناس اللي ما اتجوزوش بمعنى اللي سنهم صغير ولسه داخلين جداد على موضوع الجواز، اللي اتجوزوا قبل كده وحصل تجربة ولم تنجح فعايزين يتجوزوا تاني، اللي حصل ربنا يا رب يعافي الجميع اللي حصل حالة وفاة فعاوز يجرب تاني او عايزة تجرب تاني وتروح وتعيش حياتها تاني مع شريك حياة، اللي بعض الناس وصلوا لسن هم شايفين من وجهة نظرهم وكأنهم بيعبدوا السن، ان السن ده مش هقدر اتجوز فيه وانا كبرت، والكلام ده كله هيفيدهم بإذن الله ان شاء الله. بعض الناس اللي قالك، ودي بتبقى خدعة، اللي قاموا قايلين لا خلاص بقى انا مش عايز اتجوز ولا عايز افكر في الموضوع ده، كخدعة عقلية ان انا قال يعني بقى انا اللي مش عايز، مع انه في العمق هو فعلا يعني جرب كذا مرة وفشل او اتصدم او حصل لهم لخبطة كتير. الكورس مفيد في حتة كمان جميلة قوي، ان بعض اللي مروا بتجارب اما بنات بقى جربوا مع شباب تجارب واتصدموا فيها او مروا بخبرات سيئة جدا فتراكمت في العقل اللاواعي وهم مش مدركين ان ده السبب اللي بيلخبط او بيعمل لهم مشكلة. خليني بس اعملها كده عشان حاسس ان الظل اللي في الحيطة ده او اللي في السقف ايوه كده، ان هم مش عارفين بقى ان التراكمات اللي في الماضي هي اللي عاملة المشكلة او هي اللي معرقلة.
او ممكن يكون شاب برضو اتعرض لقصص كتير سلبية مع بنات فكون افكار سلبية. المشكلة ان طول ما الافكار السلبية دي موجودة او الالام موجودة والخبرات دي موجودة لانها متسجلة جوه في العقل اللاواعي. وانا بقول مقولة مهمة جدا في الكورس هقولها دلوقتي: المشاعر التي دفنت حية، المشاعر التي دفنت حية تبقى حية وتؤثر في الخلفية من غير ما تبقى ظاهرة في حياتك ومستقبلك فيما يتعلق بنوع المشاعر دي وانت مش منتبه. فانا عشان كده عامل في البرنامج العملي عامل 14 يوم كاملين بتدريبات مديتيشن قوية جدا بإذن الله. هتكون من أحد الحاجات اللي هتتعامل بقى نسف كل المشاعر السلبية المدفونة حية من زمان والأفكار والقناعات والكلام ده عشان ننظف كل التأثيرات السلبية. أنا عندي قناعة مهمة أوي وركزوا فيها كويس جدا، إن الله سبحانه وتعالى خلق الكون بقانون السريان، بعض الناس بيسموه السريان أو الفلو، خلاص، وإن الطبيعي إن الرزق يكون بيجي بسهولة. أي إنسان الرزق عنده، وإن أنا بتكلم عن الرزق اللي هو الجواز، الرزق عنده لخبط معناها إن في حاجة معرقلة. عارف لو في تيار من الماء ماشي، التيار ده ماشي وكده كده عمال يفيض بالماء. شوف ربنا عامل لنا أنهار وعامل لنا حاجات في المية وأنهار جارية وشلالات عشان يبين لنا إشارة مادية إن رزق ربنا ماشي بالمنظر ده. طب أنت قدامك نهر ماشي مليان مية وبيسري والمية بتجري فيه والمية مش واصلة لغاية عندك رغم ان في مجاري مائية مجهزة لغاية المكان بتاعك وانت قاعد المية مش واصلة. المنطق البديهي هو ايه؟ ان في عندي حاجة معرقلة وحاجة موقفة، فالمية ما بتوصلش لغاية عندي بسبب الحاجة المعرقلة دي. ممكن بقى حد يقعد يعمل ويقلب الدنيا ويعمل كذا وكذا وكذا، مع انه بمنتهى البساطة لو راح ودور وعرف المعرقلات وشالها المية هتجري بسرعة وهتوصل للمكان. اهو كل انواع الرزق كده بالظبط. وانا في الكورس ده اتكلمت بالتفصيل بقى عن استحقاق الجواز والرزق والاحداث اللي ممكن يكون الولد او الشاب او الفتاة بيعملوها معرقلة موضوع الجواز، هننسفها. وحاجة تانية مهمة جدا، يا سلام ويا رب لو الشباب انتبهوا ليها، ان احيانا احنا بنكون مش منتبهين للحاجات الفطرية اللي موجودة جوانا. حاجة مثلا زي الحاجة للاحتواء والحنية، حلو كده. فبعض الناس بيكون عندهم يعني قناعة سلبية مدمرة ان انا لما هتجوز شريك حياتي هيلبي لي حاجاتي وهيلبي لي احتياجاتي. فأي إنسان، وانتبهوا بالله عليكم علشان ما تقعوش في المحظور، إن يعني كفاية اللي اتجوزوا وحصل لهم مصايب ومشاكل بعد الجواز لأن هم ما كانوش واخدين بالهم إن لو أنا اتجوزت وأنا لسه عندي احتياج، وفي حالة الاحتياج ده إيه اللي هيحصل؟ سيزداد الاحتياج عندي بعد الجواز. بمعنى اللي متجوزة وعندها احتياج للحنان والاحتواء بعد ما تتجوز ممكن يعدوا فترة جميلة جدا اللي بيسموها شهر العسل مثلا أو فترة من الجواز بسيطة، وفجأة تلاقي الحياة بقت هي محتاجة أكتر للحنان وفي حالة من القسوة أو من الغلظة بتحصل من الزوج. فاللي هيطبق المعلومات اللي في الكورس دي بإذن الرحمن الرحيم، ما أقدرش أقول بنسبة 100%، ما فيش شيء في الكون 100%، ولكن بنسبة تتعدى 95% هيحمي نفسه تماما من انه يتعرض لان هو يقع لشريك حياة مش صحيح، او ان هو يتخدع، او ان شريك الحياة يكون في الخطوبة بيمثل وبالتالي يطلع بعد الجواز غير اللي كان بيمثل في الخطوبة. لان الموضوع هنا بيتعامل بالطاقة. ويمكن من فضل الله انا بشكر ربنا وبكرر تاني بشكر ربنا 1000 مرة على دراستي للطاقة، لان الطاقة ميزتها انها ما فيهاش كذب، ما فيهاش خداع. انت ممكن تمثل قدامي ان انت الجميل الكيوت الرائع الحنين الكريم، ولكن لو طاقتك طاقة بخل، التمارين بقى اللي بنعملها في الكورس هتخليك تكشي وتبقي مش طايقاه وانت مش فاهمة ليه، ومستحيل طاقتكم تتوافق. هعيد تاني بطريقة تانية. لو انا طاقتي بقت ايجابية، الطاقة بتاعتي طاقة شبع وطاقة كرم
وطاقة محمية من انها يكون فيها اي جذب لطاقة البخل مثلا، او طاقة القسوة والغلظة، خلاص، او طاقة البرود. حلو كده. لو انا انثى اهو وعملت التمارين اللي تخلي طاقتي كده، مستحيل، وبكرر في الجملة تاني، مستحيل ان انا اجذب لحياتي حد بخيل او حد قاسي. طاقتي هتنفر، هتلاقي في حاجه بتلخبط، الدنيا بتبوظ، بقى جوايا نفور غير طبيعي، كل ما نيجي نعمل الفرح يحصل لخبطه. المهم مش هنبقى مع بعض، لان لا يمكن الطاقات المتنافره تجتمع في مكان واحد. ودي حته مهمه بتكلم في العملي في الكورس ان شاء الله فيها عشان تحميكم باذن الله. من ضمن الحاجات كمان المهمه، طبعا انا بتكلم لسه على موضوع الاحتياج او الحاجه بقى الفطريه الطبيعيه قبل ما تصبح احتياج، لان فرق كبير بين الحاجه الطبيعيه والاحتياج وحاله الاحتياج، وانا شارحها بالتفصيل في الكورس. بتكلم في حاجات مهمه جدا بقى، ازاي تشبع هذه الحاجات يا شاب او يا فتاه، بحيث تكونوا مشبعين فتبقوا اصلا في حاله غنى. ولاني مشبع هجذب ايه؟ زي ما قلنا في الحلقتين بتوع الاستحقاق اللي فاتوا، ان اللي انا عليه، انا لا اجذب ما اريد، انا مش بجذب اللي انا عايزه، انا بجذب اللي انا عايشه. انت لا تجذب ما تريد، وانما تجذب ما انت عليه الان. فالكورس باذن الله هيعمل حاله من الاشباع للحاجات الفطريه، وتدريبات رائعه جدا هتخلي الطاقه في حاله اشباع وفي حاله غنى. فانا هبقى في حاله اشباع. ايه اللي هيحصل؟ شريك حياتي هيجي هيزود هذه الحاله، فساصبح في مزيد من الاشباع والاستمتاع ومزيد من الراحه النفسيه. حلو كده؟ الحاجة المهمة التانية، حد مرة قال لي بلاش تقول إشباع، لأن الإشباع معناه إن أنا ناقص. بالعكس، أنا ممكن أكون عايز أشبع. أنا ممكن أكون مثلا دلوقتي قدامي أكل وحاسس إن أنا جعان، بس أنا ممكن أستغنى عن الأكل يوم كامل، ولكني باكل لغاية ما أحس بحالة شبع. الشبع هو الوصول لحالة نقدر نقول 100%. فحالة الاحتياج أنت تحت الصفر أصلا، مش 10 ولا 20، لا، أنت تحت الصفر، دايما سالب، انت لوحدك متألم. فطالما انت لوحدك متألم، دي بنسميها حالة احتياج او حالة تعلق، فانت تحت الصفر. واللي في تعلق مستحيل يحصل له شبع او اشباع، دايما بيعطش اكتر، ودايما لما يتعامل مع حد يديله حتة كده يحس انه ملحقش يتهنى بيه ويقع في حالة الاحتياج والعطش تاني. لكن اللي هو فوق 100، يعني 20 30 50 70، ده اللي بيحصل له حالة الاشباع او حالة الشبع لما بيلاقي شريك حياته. من ضمن الحاجات كمان، خليني بس عشان ما بقاش ناسي، ببص المذكره معايا دلوقتي، في اسئله مهمه. انا عامل، يمكن دي اول مره، انا ما اعرفش حد عامل كده قبل كده ولا لا، انا اظن او ازعم ان دي اول مره تتعمل في كورس عن اختيار شريك الحياه، ان انا عامل استبيان، مقياس هيخليك تدرك انت استعدادك فعلا لجذب شريك الحياه صح ولا غلط، وهيبين لك في يعني عبارات دقيقة كده بتجاوب عليها، وهيبان لك، وهتبقى بتفاجئ بعض الناس لما عملته مع بعض الناس في جلسات اتصدموا واتفاجئوا. بيبين لك بالظبط ان انت اصلا، يعني حتى من غير ما تقول لي، من اجاباتك هعرف انت استحقاقك لموضوع جذب شريك الحياة عامل ازاي. فده هيبين لك جدا ان شاء الله. وانا بقى خلال الكورس بعالج كل نقاط من النقاط اللي انت مجاوب عليها دي، علشان تحميك وتحفظك من انك تقع في مشاكل كتير. بعض الناس، وهكرر تاني، قلتها في الاستحقاق وهعيدها هنا، بعض الناس فاكرين ان الجواز استحقاق. لا، ياما ناس اتجوزوا وعايشين تعاسة وعايشين ألم. انا قلت لكم ان الاستحقاق مرتبط بالحالة المشاعرية، انك تكون مستحق النعيم، مستحق الروقان، مستحق الراحة النفسية، وبالتالي الاستحقاق انك تعيش حالة نفسية ممتعة. حلو كده؟ فلما تبقى عايشها وموقع ومكسر بقى كل المعرقلات والمعيقات، بتنطلق بصورة رائعة. الكورس مليان تدريبات عملية على مدى 14 يوم، حاجات كتير، وفي كتابة كتير، وفي إجهاد عقلي كتير. اللي هيكسل ما ياخدش الكورس. يعني لو انت شايف نفسك او شايفه نفسك مكسله بقى وعايزه اقعد يا عم اغمض عيني كده، انا متجوزه، انا في الكوشه، يقوم جاي لي العريس، بلاش، ما تشتريش الكورس، مش هيفيدك او مش هيفيدك. اللي فعلا عاوز يبذل جهد ويفرمط عقله ويكسر كل المعيقات
في تدريبات عمليه كتير، وفي كتابه كتير، وفي هيبقى في ايام مخك مش عارف يقف من كتر التفكير والاجهاد اللي هقول لك لازم تعمل كده، وبكره كمل معاك في حاجه تانية وهبني على اللي انت عملته. يعني لو ما عملتش بكره مش هينفع تكمل الجزء العملي الا لما تخلص اللي انا قلت لك عليه ده. فانا هخليك تشتغل، يعني هتشتغل عشان تقدر تكسر كل القناعات دي ان شاء الله. في ناس كتير سالوني هل ينفع نشوف الكورس واحنا متجوزين. انا انصح يعني ما حدش يشوفه، لان لو يعني اغلب المتجوزين والمتزوجين والمتزوجات اللي هيشتروا الكورس ده او هيشوفوه ممكن يتعقدوا، وممكن تلاقي نفسه متضايق ويقول يا ريتني وما يا ريتنيش والكلام ده كله. فبلاش، احسن المتجوزين بلاش ياخدوا الكورس ده، بلاش يشتروه خالص ولا يشوفوه. حلو كده. الافضل بقى ان شاء الله انا يمكن هعمل كورسين كمان، كورس لمرحله الخطوبه هيبقى مكثف جدا عن الحب وازاي نفجر الحب وازاي نحط الاساس العلمي الدقيق اللي يضمن ان احنا نعيش حياتنا جنه، وانتوا الاثنين تكونوا شغالين فيه، واوعوا تتجوزوا الا لما تكونوا انتوا الاثنين بتطبقوا الكلام ده عشان تضمنوا. وهعمل كورس ثالث باذن الله هيكون عن اللي اتجوزوا فعلا وحياتهم بقت رتيبه او بقت ممله او بقى فيها مشاكل او معاناه والم، يعملوا ايه علشان باذن الرحمن في بنسبه تتعدى 60 او 65 وساعات 70% اللي بيطبقوا المعلومات دي كلها بتقلب حياتهم جنة لو هم أصلا منهم مشاكل في الجواز. فده كورس تاني للمتجوزين هيبقى بعدين إن شاء الله، أتوقع أعمله على الربع الثاني من السنة الجديدة بإذن الله. يبقى الكورس ده الجديد اللي هو طالع النهاردة اللي هيتم إطلاقه خلاص خلال دقائق، اللي هو اسمه اختيار وجذب شريك الحياة، أنصح المتجوزين ما ياخدوهوش. حلو. ممكن بقى لو انت شايفه نفسك او شايف نفسك جامد خده، بس انا هتقع وممكن تتألم، فبلاش احسن عشان ما يجيش نوبه لا وانا هعرف وهقدر امسك نفسي. بلاش، الله يخليك. حلو كده. المخطوبين ممكن، لانه ممكن يبين لك حاجات تحسي ان لا الحمد لله انا اكتشفت انا ممكن دلوقتي في الخطوبه وفي حاله احتياج لعاطفه معينه او لحاجات معينه، فيكون ده اصلا خلاني اجذب شخص غلط او ممكن يلخبط لي الدنيا. فيا سلام لو انتوا الاثنين وانتوا مخطوبين ممكن تشوفوه، هيفيدكم باذن الله. وطبعا اللي لسه ما اتجوزش وعايز يتجوز هيفيده جدا ان شاء الله. هنقول لهم بقى نبدا اشاره الاطلاق. خليني بس ابعت المسج. الجهاز اللي هنعلن او هنطلق منه مش معايا دلوقتي، فخليني اعلن اشاره اطلاق الكورس الان. هيجي لي دلوقتي مسج انه تم اطلاق الكورس وهقول لكم عليه باذن الله. حاجه مهمه كمان بقى، من النهارده من دلوقتي لغايه غدا الساعه 9 بتوقيت الامارات هنجمع الناس اللي اشتروا الكورس من اي وسيله، لان المرات اللي فاتت كنا بناخد اللي خدوا الاول، ففي ناس كانوا بياخدوا عن طريق الدفع. خلاص تم اطلاق الكورس حالا فعليا دلوقتي الساعه 11:29 مساء يوم 1 سبتمبر 2019. هقول بس حاجة مهمة تانية هنا. هنعلن ان شاء الله. كنا قبل كده باخد اول ما نشتري الكورس، كان في ناس ساعات بيدفعوا عن طريق وسائل تانية او عن طريق فروعنا اللي موجودة في معظم دول العالم، فما بيبقاش في داتا عندنا، فما بنعرفش مين من التوقيت. فغيرنا الحتة دي، وعشان يكون في تنوع اكتر وفرصة اكتر لافادة اكبر عدد من الناس، من النهاردة من دلوقتي لغاية بكرة الساعة 9 توقيت الامارات اللي هي 8 توقيت السعودية 7 مساء مصر، هنعمل حصر بكل اللي اشتروا الكورس، وهنعمل عشان تكون فيها حياد وفيها فرص متساوية، وهنعمل سحب عشوائي ل3 أشخاص. حلو كده. ال3 أشخاص هياخدوا جايزة كوبون من أكاديمية عمارة ب5000 درهم، هيبقى كريدت عندنا يعمل بيه اللي هو عايزه، ياخد بيه الكورسات الجديدة في الأكاديمية، ياخد كورسات لايف هتكون موجودة معانا في الدولة بتاعته، او لو هو موجود في الدول اللي فيها الكورسات يعمل استشارة خاصة معايا يعمل بيها اللي هو عاوزه. حلو كده. بإذن الله هيبقوا 3 أشخاص عندهم كوبون ب5000 درهم
يشتري بيه اللي هو عايزه، يعمل بيه اللي هو عاوزه باذن الله، فيبقى تسهيل عليه اكتر لمزيد ومزيد من الاستفاده. حته مهمه جدا، اللي هيدخل وهيشارك معانا في السحب وهيشتري الكورس، لو سمحت تاكد ان البروفايل بتاعك على الاكاديميه محطوط فيه رقم الموبايل بتاعك، موضح فيه كود الدوله. حلو كده. في حد كاتب بعمري 18 سنه، طالما ايا كان، ويا سلام لو بنطبق من بدري هيبقى افيد ان شاء الله. لو بنطبق من بدري من سن 16 17 18 عشان نحمي نفسنا ونطبق من بدري ونبقى جاهزين، ده رائع جدا. هعيد تاني، تأكد ان رقم الموبايل بتاعك موضح فيه كود الدولة، موجود في الاكاونت بتاعك على الأكاديمية. اتأكد، ادخل بقى على الاعدادات او على السيتنجز وشوف الرقم بتاعك، اتأكد انه موجود، لانه مش رقم ملغي او رقم تاني خالص، عشان هنتصل بكرة مش هنقعد نبعت ايميلات ونتأخر زي المرات اللي فاتت قبل كده. حلو كده. تأكد ان رقمك موجود وانه ساري وانه شغال معاك. ولو الرقم مش موجود، لو مفيش رقم اكتب رقمك، لو في رقم تاني مهم تتواصل مع الدعم الفني هيساعدك عشان تعدل الرقم ان شاء الله. في حد بيسأل ازاي اشتري كورس من اللينك بتاع الأكاديمية، ادخلوا، هكتبه لكم دلوقتي على الرابط، هحطه حالا على الشاشة بحيث يبقى ظاهر عندكم، www.imara-academy.com. برضو بعض الناس بيسألوا أسئلة تانية زي هل لو أنا يعني حاليا في علاقة والعلاقة ملخبطة هيفيدني الكورس؟ العلاقة لو خطوبة يبقى هيفيدك جدا، ممكن تكتشفوا ان لا ما ينفعش نكمل، او ان انتوا لما تطبقوا انتوا الاثنين يبدأ يساعدكم ان شاء الله تحسنوا. ويخليك كمان اللي هيظبط الطاقة بتاعته هيحس لو في نفور او في يعني حالة من عدم التوافق هتبان. مش عايز اقول توافق بقى عشان ما نخش في موضوع بقى الابراج والحاجات الحلوة دي انا لا اعترف بالكلام ده وبعتبره مش حقيقي، هو كلام علمي دقيق ولكنه لا يؤثر علينا بهذا التأثير اللي الناس بتبالغ عنه بالصورة دي. لو حد عنده اي سؤال عن الموضوع، لا الكورس مش هيبقى على اليوتيوب. نعمل ملخص سريع. واحد، الناس اللي ينفع يشوفوا الكورس هم اللي لسه عايزين يتجوزوا، سواء لسه في البداية حياتهم او حصل قبل كده خبرات سابقة فيها مشاكل او طلاقات او حالات وفاة. حلو كده. اتنين، او كبر سن مثلا، او حتى اللي عندهم بعض الحاجات الجسميه او الخلقيه اللي مخلينهم يظنوا ان مش هينفع اتجوز، كل ده باذن الرحمن هيفيدكم وهينسف كل الحاجات دي ان شاء الله. المخطوبين، الناس اللي بيقولوا ينفع اشوفوا، المخطوبين ينفع يشوفوا الكورس، لا ما تبعتيش هنا، ابعتي على الامريكي. ينفع يشوفوا الكورس. المتجوزين نصيحة، بلاش تشوفوا الكورس، ممكن يزعلكم او يضايقكم او يخليكم تندموا او تزعلوا او يلخبط علاقتكم اكتر، فبلاش. في اجزاء صغيرة ممكن تفيدكم في بعض التنظيفات والكلام ده كله، بس لما نزل الكورس بتاع المتجوزين ان شاء الله هينزل على السنة الجاية، يمكن الربع الثاني من السنة القادمة ان شاء الله، هيفيدكم باذن الله. لسه في كورسين تانيين، الكورس اسمه اختيار وجذب شريك الحياة، الكورس الثاني هينزل للمخطوبين باذن الله عشان يبقى اعمق واكتر بحاجات عمليه كتير للحلاوه والعيش المليان موده ورحمه، وازاي نحط اسس من بدري واحنا مخطوبين، وازاي نهيئ نفسنا للجواز، ونعمل ايه لما نتجوز، واول يوم والشهر اللي بيسموه العسل، نعمل خطه بحيث يبقى كل ايامنا اللي جايه عسل، مش اول شهر ولا اول اسبوع. وهعمل كورس ثالث ان شاء الله للي متجوزين لو عندهم مشاكل او ضغوط او لخبطه وتراكمات، وبقى في ضغينه والم وضيق وزعل والى اخره، او حاله اللي بنسميه الصمت الزواجي او الطلاق الصامت. بالمناسبه عندي حلقه ان شاء الله مع رضوى الشربيني يوم 7/9 هتبقى عن الموضوع ده، موضوع الطلاق الصامت او الصمت الزواجي، هنتكلم بالتفصيل في حاجات فيها مفيده ان شاء الله. فالحاجات دي او الكورس الثالث ده هيكون المتجوزين، هينزل بعدين ان شاء الله الرحمن. حد تاني بيقول الخلقيه وليس الخلقيه، لا الاثنين. اللي عنده تشوهات خلقيه يعني اخلاقه ملخبطه وبايظه، الكورس انا حاطط فيه حاجات مهمه جدا عن ازاي فعلا تنظف، لانك مش هينفع تنظف الطاقه القديمه واخلاقك فيها لخبطه. ولان الاخلاق، انتبهوا عشان دي حته كويس السؤال ده، الاخلاق هي نتيجة، ما ينفعش تتعلم، ما ينفعش ان انا يعني ايه اكتسبها. امال ايه؟ الاخلاق نتيجة لاشباع الحاجات الفطرية
والقيم. فالكورس هيعمل اشباع لحاجات كتير ممكن تكون ملخبطه الاخلاق، فهيظبط الاخلاق، وباذن الرحمن هيحمي لو في اي لخبطه تانية. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. في حد بيقول هل الكورس PDF؟ لا، الكورس مش PDF. الكورس عباره عن 3 انواع: برنامج عملي فيديوهات كتير، في برنامج عملي مهم قوي زي ما قلت لكم، بشرح وببين لكم حاجات كتير جدا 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 زي ما انا قاعد معاكم كده. حتى ده نفس القميص بتاع الكورس اللي انا مسجل بيه، بحيث يبقى دي علامه من علامات الكورس. جزء فيديو مهم جدا، حوالي 50 فايل فيديو مهم قوي، يتراوح مدتهم ما بين 10 دقائق الى ساعات 50 دقيقه و60 دقيقه في بعض الفيديوهات. وجزء تاني 14 يوم اوديو صوتي، هكون معاك تحط الهيدفون وتسمعني بقول لك تعمل حاجات وتوقف وتروح تعمل وترجع تاني وتكتب وترجع تاني، وتدريبات مديتيشن، تامل واسترخاء وتنظيف الحاجات اللاواعي بحاجات هتكون بتعملها معايا وانت في حاله التامل وفي حاله التنويم بالايحاء والكلام ده. ومذكره الدوره هتبقى PDF. حلو. طيب في حد تاني بيقول او بيسال، بيقول لو انا محدش بيتقدم لي هل اخد الكورس؟ ولو انا مطلقه هاخد الكورس؟ طبعا. يعني انتبهوا كده، ما هو طالما ما حدش، ودي حته مهمه قوي، كويس السؤال ده رائع، اشكر جدا اللي ساله. لو فعلا ما حدش بيتقدم لي، لو انا انثى وما حدش بيتقدم لي، والغريب ان ممكن تكون واحده جميله ورائعه وعلى خلق وما حدش بيتقدم لها ومش فاهمه في ايه، فده فعلا بيبين ايه اللي انا بعمله. وانا هنا على فكره بتكلم في 4 محاور بقى. ممكن اكون بعمل حاجات على مستوى السلوكيات والعادات، فهتنتبهوا ليها وتوقفوها وتعدلوها. ممكن اكون بعمل حاجات على مستوى العقل والتفكير والقناعات، هننسفها ونعرفها ونغيرها كلها. ممكن اكون بعمل حاجه على مستوى المشاعري والعاطفه، انا بعمل حاجات بتخلي عاطفتي دايما تجذب العكس، هنعرفها بالتفصيل وهنفككها وننسفها. ممكن حاجات على المستوى الروحاني، عندي ملخبطه، والمستوى الروحاني هنا ما اقصدش بيه الديني، الروحاني هو الاتصال بالاله ايا كان دينك. حتى بعض الناس الان بداوا يتجهوا لاتجاه روحاني، اشرحها بالتفصيل حتى لو هم ملحدين. المهم، فهتوضح الصوره وتبين الحاجات دي كلها، فلما تفكك كل العرقله هتلاقي الجذب حصل. في بعض الناس كمان بيسالوا هو كلمه جذب معناها ايه؟ انا مش عايزه يكون انا جذابه ليه، ما انا اصلا جذابه. لا، مش جذابه من معنى الجذب الشكلي او الله هتبقي جذابه ليه وشكلك حلو، لا. كلمه جذب زي الشد، بمعنى ان هتلاقي في البيئه المحيطه تم جذب شخص ظهر قدامك في البيئه المحيطه، وتتعاملوا مع بعض ويبقى هو ده بالمواصفات المناسبه. يحصل ترتيب رباني كده لميتنج ولا مقابله ولا مكان ما تتقابلوا فيه، شغل او كورس او حتى ايا كان، فيحصل فيه تعامل وتلاقي واتصال وكلام، فجأة تكتشف ان هو ده كده، معناه انه جذب لحياتك، شفتيه وظهر قدامك. لان اللي ما عندهمش الجذب، انتبهوا للحتة دي، اللي ما عندهمش الجذب شغال صح، بيحصل لهم ايه؟ بيبقوا دايما جاذبين لحياتهم الاشخاص الغلط، فيبصوا يمين يبصوا شمال يلاقوا ناس وحشة ولا سيئة ولا ايه ده، دول اللي هتجوز منهم، فيبقوا شايفين ان انا مش هلاقي حد بالمواصفات اللي انا عايزها، وشايفين الموضوع مش شايف حد اصلا مناسب. طالما انت او انت مش شايف حد مناسب، معناه انت جاذب الغير مناسبين، فده هيفيد معنى كلمة جاذب. من ضمن الحاجات التانية، هل لازم اكون واخد كورسات قبل الكورس ده؟ لا، الكورس ده من الكورسات اللي ينفع تتاخد لوحدها. طبعا يفضل ان انا اكون واخد كورس قوة كلمة وتفكير، ولكن انا عامله بحيث هياخدك من الصفر، حتى لو مش واخد كورسات ياخدك من الصفر، لان انا عامل حاجات عملي. يعني حتى لو مش فاهم، انت اعمل اللي بقولك عليه وخلاص. حتى لو مش فاهم الساينس بيهايند اللي بعمله، او المعلومات العلمية وراء اللي انا بقوله، هتعمل اللي بقوله هيحصل التغيير باذن الله، فهيفيدك حتى لو مش واخد كورسات قبل كده. لو واخد كورسات قبل كده في الأكاديمية ولسه ما خلصتهاش، ينفع أخده؟ هينفع أخده، مفيش مشكلة زي ما اتفقنا. لو أنا عايز، لو لقيت إن من اهتماماتي أو أولوياتي إن أنا مثلا أوقف كورس ما أنا بعمله وأبدأ في ده، مفيش مشكلة خالص. بوز، وقف الأولاني وابدأ في ده، خلصه وارجع كمل تاني، مفيهاش أي مشكلة خالص. حد بيسأل تاني، أنا كبيرة في السن وغير متزوجة، هل يناسبني؟ طبعا، حتى لو سنك إيه. الميزة، وركزوا كويس قوي بالله عليكم، طالما بنتكلم على جذب وحالة من النعيم،
فما تمنطقهاش. يعني ممكن تبقي يا أنثى وصلتي لسن كبير أيا كان السن، وتجذبي اللي يخليكي سعيدة مستمتعة، سواء سنه صغير أو سنه كبير. وممكن تكون راجل سنك كبير وتجذب اللي تخليك سعيد مستمتع، سواء هي صغيرة أو كبيرة. وخد المفاجأة، ممكن تكوني مطلقة أو أرملة، أو أنت طلقت أو أرمل وعندكوا أولاد، وتجذبوا لحياتكوا الشخص اللي يخليكوا تعيشوا سعداء مستمتعين، سواء لسه بكر أو عنده أولاد. اللي يخليكوا سعداء هو اللي هيحصل، اللي هتبقوا معاه عايشين في سعادة واستمتاع. ده اللي هيتم بإذن الله لما أطبق الاستحقاق للنعيم بالجواز. حلو كده؟ برضو ممكن حد يقول طيب انا لو عندي بعض يعني اللي بنسميها تشوهات في الخلقه. يعني انا والله العلي العظيم في ناس طبقوا الكورس عندي من غير ما اقول اسماء، كان عندهم بعض الاعاقات الجسديه، ما عندهمش ايد خالص مثلا، او عندهم شلل اطفال او كده، وحبوا واتجوزوا اشخاص اسوياء كاملين رائعين وبيحبوا بعض جدا. الميزه انك لما تستحق سترزق اللي يقدرك ويشوفك أعلى حاجة، وانت تقدره وتشوفه أعلى حاجة. مشكلتنا ان احنا عملنا معرقلات عقلية وتدخلنا في رسم الطريق لربنا. فالكورس هيفكك لك الرسم ده وهيفتح لك الطريق مفتوح بلا أي رسم لربنا للطريق إن شاء الله. حد تاني بيقول هل الكورس له مدة محددة؟ لا طبعا، الكورسات الأكاديمية كلها من فضل الله من يوم ما تشتريها موجودة معاك مدى الحياة، ما بتتشالش ولا تتلغي ولا ليها أي وقت نهائي. بل بالعكس كمان بقى بعمل سماح لكل الأسرة تشوف معاك الكورس من نفس الأكاونت. يعني أب أم، أخ أخت، ابن ابنة، زوج زوجة، خطيب خطيبة، 10 حالاتهم ممكن يشوفوا الكورس من نفس الأكاونت، يدفعوا سعر الكورس لوحده وكلهم يشوفوه من نفس الاشتراك عادي خالص. أنا عامل السماح ده عشان أشجع الأسر والإخوات يشوفوا ويطبقوا، والأب والأم يبدأوا يربوا أولادهم كده، فيبقوا في حالة كده من ال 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 الود والتلاقي الأسري والأفكار والترابط الأسري، أو الاجتماع على المعلومات والعلم في الترابط الأسري. حد بيقول لو أنا عندي فكرة عدم رغبة في الجواز، هل الكورس هيساعدني؟ طبعا الكورس هيفيدك، لأن عدم الرغبة في الجواز هو استحقاق. يعني انتبهوا كده، واحد يكون مش مستحق يتجوز وعمل حاجات تخليه ما يستحقش يتجوز، يوم اللي حاصل يبقى السبب زي ما اتكلمنا في الاستحقاق بقى عن حاجات انا بعملها زائد سبب يساوي واقع، يوم يطلع له سبب ان تجيله فكرة يقتنع بيها ان انا لا انا ماليش نفس ومش عايز، فيمنع عن طريق الفكرة دي من الجواز. تخيلوا. وبالتالي لما هتشوف ان شاء الله هتفكك كل الكلام ده، وهتعرف ايه اللي كنت بتعمله من سلوكيات خلتك تقع في هذا الاستحقاق ويؤدي الى عدم الجواز. هل ينفع اخد الكورس انا واختي؟ براحتكم طالما اخوات، ممكن تتشاركوا مع بعض بقى، حد يدفع والتاني يشوف اللي انتوا عايزينه مع بعض، متاح ان شاء الله. انا علاقاتي كلها بتفشل، هل الوضع هيتصلح بعد الكورس؟ باذن الله هيتصلح ان شاء الله بصورة رائعة لما هنكتشف. خلي بالكم عشان بس اكون دقيق وما حدش يفكر ان انا معايا عصاية حياتك هتتظبط يا بنت يا هند، يا بنت ام هند، حياتك هتبقى زي الفل يا ابراهيم يا ابن ام ابراهيم، روح يا حبيبي حلق واضرب الودع والكلام الفاضي ده. لا، الكورس هيبين لك وهيبين لك السلوكيات اللي كنتوا بتعملوها اللي ادت للعرقله. لو طبقتوا المعلومات وقفتوا السلوكيات والافكار والقناعات دي هيتظبط الحال باروع مما تتخيلوا. ما تتخضوش لو كنتوا قاعدين بتقولوا كده ايه اللي انا كنت بعمله ده يا ربي يا رب. هتكتشفوا حاجات مش واخدين بالكم منها كانت تؤدي الى العرقله وانتم مش واخدين بالكم، والى حالات فشل في الجواز او شريك الحياه. لو انا بخاف من الجواز هل هيناسبني؟ طبعا هيناسب، ولكن هيبقى انا بتكلم في جزء كبير في القناعات عن المخاوف متعلقه بالجواز، هيناسب ان شاء الله. ولو الخوف عالي قوي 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 يبقى مهم كمان يكون معاه كورس الامان التام، علشان ابقى نسفت كل ما يتعلق بالمخاوف بصفه عامه. الكورس الامان التام بينسف الخوف من جذوره والماضي بتاعه والكلام ده. فلو في خوف شديد
والجزء هو حوالي 50 دقيقة تقريبا، متعلق بالخوف من الجواز ومتعلقات الجواز. بيتكلم في كذا نقطة في الخوف من الجواز، الخوف من تحمل المسؤولية بقى، والخوف من الخلفة، الخوف من العلاقة الحميمة قبل الجواز، والخوف من اللي يحصل، والخوف من المجهول، والخوف الخوف الكتير ده معايا، او الخوف من ان يحصل فشل، او الخوف من الخبرات اللي حصلت من زميلاتي او صديقاتي قبل كده. انواع المخاوف دي كلها، او الخوف ان اتجوز حد يطلع فيه مشاكل، او بعد ما اتجوزه يطلع عكس اللي كنت شايفاه. كل المخاوف دي بنتكلم عنها بالتفصيل في الكورس، وان شاء الله هيساعدكم وهينسفها باذن الله. انا عايزه خطيبي يسيبني لاني ما اقدرش اسيبه، هل الكورس يساعدني؟ انا عايزه خطيبي يسيبني؟ لا، الكورس هيقوي ارادتك وهيظبط طاقتك، فهيحصل نفور لوحده ان شاء الله، ما تقلقيش. لان لو اشبعتي الحاجات هيبقى عندك من الثقه ومن القوه اللي تاخدي بيها اكشن، او الطاقات لوحدها هتعمل نفور، وباذن الله لن يتم، او ممكن يطلع رائع، تبقى انت اللي عندك لخبطه وانت اللي مش متوافقه معاه، فلما تظبطي يطلع هو رائع وانت رائعه، فتستمتعوا وتكمل الخطوبه والجوازه، مين عارف. المهم ان الخير هو اللي هيتم باذن الرحمن، اللي هيؤدي للنعيم والسعاده هو اللي هيتم باذن الله. سؤال متكرر، كيف اشتري الكورس؟ هشتري الكورس باني هدخل على موقع الاكاديميه، هحطه تاني www.imara-academy.com. حلو كده. هدخل على الدورات، خلاص لو انا مش مسجل هدخل على اشتراك واسجل بس ليا اكونت او بروفايل وادخل عليه، وبعدين هدخل على الدورات، اختار دورة اختيار وجذب شريك الحياة، واضغط اشترك الان، واحط رقم الكريدت بتاعي واشتريه، او رقم الباي بال. لو انا ما عنديش كريدت او باي بال، اتصلوا بالرقم الظاهر ده، هيبين لكم العملاء بتوعنا او الوكلاء بتوعنا اقصد في مختلف دول العالم. لو عايز تدفع بقى ويسترن يونيون، تدفع تحويل بنكي، تدفع بالطريقه اللي انت عايزها، في تسهيلات ان شاء الله كتير جديده الفتره الجايه، هيساعدكم الفريق باذن الله ازاي تاخدوا الكورسات او تشتركوا فيها لو مش عارفين تشتروا بكريدت كارد، او حتى ممكن يدوكوا افكار، لان في بنوك كتير مش لازم يكون عندك كريدت كارد، انت ممكن تروح للبنك او تروح لبعض الصرافات، تاخد كارت، تقول له انا معايا مثلا رقم، تحطه يديك بيه كارت برقم انترنت، تقوم رايح حاطط رقم الانترنت شاري الكورس وترمي الكارت بعد كده. ففي وسائل كتير موجوده الان في العالم، باذن الرحمن الفريق يساعدكم ان شاء الله. حد بيقول لي ازاي اشترك في المسابقه؟ المسابقه هتكون اختيار من الناس اللي اشتروا الكورس. الناس من ساعه اطلاق الكورس لغايه بكره الساعه 9 مساء الامارات، هنعمل بسم الله الرحمن الرحيم، هنعمل سحب عشوائي على 3 اشخاص من اللي اشتروا الكورس، وهياخدوا الجايزه، الثلاثه هياخدوا نفس الجايزه، يعني 3 كوبونات، كل كوبون ب 5000 درهم، ياخد بيه اللي هو عايزه من الاكاديميه بعد كده. حد بيسالني بيقول لي هل ينفع اجذب شخص بعينه؟ لا ثم لا ثم لا. اي حد يقول لك غير كده ما تزعلوش مني، مع احترامي لبعض الناس الزملاء والزميلات اللي بيقولوا كده، الله يهديكم، اسمعوا المعلومه دي بالله عليكم. ما ينفعش اجذب شخص بعينه الا لو هو عنده رغبه. يعني ركزوا معايا كده، يعني لو انا ينفع اجذب شخص بعينه، كان ممكن اي حد بقى دارس معلومات ودارس طاقه، يا سلام، يقعد يخلي واحد يحبني. ايه الهبل ده؟ ايه الكلام الفاضي ده؟ يبقى انا كده انتزعت اراده الاشخاص. انت ينفع تجذب ما ليس له اراده، بمعنى انا النهارده هجذب حياه زوجيه سعيده، دي ملهاش اراده. هجذب بيت يبقى عايش جنه، ملهاش اراده. هجذب مشاعر جميله مع شريك حياه رائع، ملهاش اراده. انت كده بقيت مستحق الحاله دي، الشخص المناسب لدي هيظهر لك، حلو كده، وهيبقى هو اللي عايز. لكن لو انت محدد حد بعينه، ممكن تتعلق بيه وتوقف الجذب بتاعك وتدمر حياتك، فبالله عليكم انتبهوا. حلو كده، انتبهوا بالله عليكم. وممكن تشتغل على حد واحد ويقوم جاي لك ويطلع عينك، فده انا ما بحبوش. لان هديكوا قاعده بسيطه جدا بحب اقولها، يعني الرسل كانوا من اعلى البشر طاقات في الكون، صح ولا غلط؟ صح. لو كان الرسل بيقدروا يغيروا نفسيات الشخص، كان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام مثلا كان بالطاقة بتاعته غير عمه وخلاه يحب الإسلام ويدخل الدين مثلا يعني. وده أوعى وأسهل من نخليه يحب واحد ولا يحب واحدة ويتجوزوا. وبالتالي البشر ليسوا مسخرين ليا، فأنا لا أجذب شخص محدد. انتبهوا كده، انت أكيد وانت أكيد لو في واحد في عينك، لو في واحدة في عينك
واحدة في عينك ولا واحد في عينك كده شايفاه حلو وقلتي انا عايز اعمل تمرين الجذب عشان اجذبه هو؟ في العمق عارفين معناه ايه؟ معناه ان انا موهوم ان هذا الشخص هو اللي هيسعدني. فعايز اقول لكم ان 95% من اللي بيتجوزوا بيبقوا كده، موهومين ان ده اللي هيسعدني وده اللي هيخليني عايش في جنة، ويبقى مصدق الوهم بتاعه ويبان حرايق بعدين. انا عامل لكم الاروع من كده. ايه هو؟ ان انا ماليش دعوه بالشخص، انا هجذب حاله الجواز السعيد وهعمل اللي يخليني استحق اعيش جواز سعيد 100%. فلو ده مناسب هيجيلي، لو مش مناسب هيتعرقل. فانا حميت نفسي من مصايب وحميت نفسي من مشاكل. واذا كنتي شايفه ان انا مش قادره اصبر على الالم اللي هيحصل لو بعد عني، احمدي ربنا 1000 مرة على الالم ده، لان بيبقى جحيم ومصايب مستمرة للابد بعد الجواز. فانتبهوا بالله عليكم، فبلاش تربطوا نفسكم باشخاص. الله يخليكم. حلو كده. بعض الناس بيقول لي طب والتخفيض؟ الكورس ده هيكون من الكورسات اللي عليها التخفيض. والتخفيض زي ما قلت قبل كده، انا عامل تخفيضات في الاكاديميه للناس على الكورسات الاساسيه البيزك المهمه جدا اللي تنقل حياه الناس، تخلي حياته جنه. عامل التخفيضات دي للناس اللي مستوى دخلهم اقل من $300. يعني مثلا هديكم مثلا امثله بسيطه كده. $300 دي تعمل لها فين الكالكوليتور؟ تعمل لها مثلا 1100 درهم اماراتي او 1050 ريال سعودي. لو دخلك اقل من 1050 ريال سعودي او 1100 درهم اماراتي تستحق انك تاخد الكورس بالتخفيض، اللي هي ممكن تكون مثلا بالمصري حوالي 4000 جنيه. لو دخلك اقل من 4000 جنيه تستطيع التواصل مع المؤسسه في مصر وتاخد الكورسات بالتخفيض. ولكن انتبهوا، لان الكورسات بيكون فيها انفاق كتير وجهد كتير ومصاريف كتير جدا في حاجات انتوا مش عارفينها، في التجهيزات والسيرفرز والكلام ده كله. فانا ما بعملش التخفيض الا بعد شهرين من اطلاق اي كورس جديد. حلو كده. فبعد شهرين من اطلاق الكورس النهارده هيبدا التخفيض بتاعه. الكورسات اللي في الاكاديميه اللي عدى عليها شهرين من اطلاقها بدا عليها التخفيضات اوريدي. والتخفيض بيكون اول يوم من كل شهر ميلادي، يوم 1 بتوقيت القاهره، يعني 12 بتوقيت القاهره لغايه 12 بتوقيت القاهره اليوم الثاني. 24 ساعه بيستمر التخفيض، تلحق تشتريه فتاخده بالتخفيض ان شاء الله. وبعد بعد اول يوم بينتهي ويستمر بالسعر العادي اللي انت عارفه. طيب الأسئلة تانية سريعا اهو عشان اقدر اجاوب على كل الأسئلة. انا من الجزائر او ليبيا، هتحطوا الرقم. شوفوا الفيديو لما ينزل ان شاء الله على اليوتيوب هتلاقوا رقم محطوط، تواصلوا معاه واتساب هيساعدكم بإذن الله في كل الحاجات دي. بيتقدم لي اشخاص مواصفاتهم اقل بكتير مما اريد، هل الكورس هيخلي اللي بتقدموا لي احسن؟ يا رب. انا اوعدكم باذن الله، باذن الرحمن الرحيم، لو طبقتوا الكورس صح باذن الرحمن ستذهلوا. والله مش عشان انا اللي عامل الكورس، بس كلمه ربي هيحاسبني عليها. في اللحظه اللي انا بسجل فيها الكورس دي، وانا قريت كتب وشفت كورسات كتير في العالم في الموضوع ده، في اللحظه دي مفيش كورس زيه على الانترنت. انا واثق من الكلمه ربنا هيحاسبني عليها باذن الله. فاللي هيطبق بجد هتتحسن الفرص في حياته جدا وهيذهل من النتائج ان شاء الله. وهتحميكم كمان من الضغوطات بقى اللي عاملينها الاهل، ويلا عشان تتجوزي يا بنتي وشد حيلك. قال يعني شد حيلك؟ هشد حيلها تعمل ايه يعني؟ يا ماما ولا يا عمه ولا يا خاله يا اللي بتقولي البنت شد حيلك، هتعمل ايه؟ ما هي مش عارفه. في الكورس هتعرفي بقى ازاي تشدي حيلك صح، لان عندك شغل كتير. وكل ما هيكون انت من الناس اللي بيجي لها فرص قليله، معناها انك محتاجه تشتغلي شغل كتير، والكورس هيطلع عينك شغل. فاشتغلي بضمير علشان كل المعرقلات تتكسر، وبالتالي الدنيا تبقى اسهل ان شاء الله. انا حلوه والحلوه نصيبها ضعيف. هل ده هيتغير؟ ده هنغير ابوه. ده انا عامل بند، عامل فايل فيديو كامل في الحته دي في الكورس لناس في الموضوع ده. لا يعجب به غير المتزوجين. هل الكورس هيساعدني؟ بصوا، عارفين من نعم ربنا علينا ان احنا مش مدركين ان ربنا مدينا فرصة لجذب الرزق ويعني السبل متاحة. عشان بس ما نخش في اسئلة كتير، اللي انت هتبقي يرضيكي وعايزاه وبتكتبيه بروقان كده، وانا عامل كذا طريقة كمان غير كتابة الحاجات، حاجات اعمق بكتير ان شاء الله. ان اللي انت عايزاه هو اللي هيتشد لحياتك باذن الرحمن، وتبقي
طايره او انت كمان طاير وبتسجدوا شكر لله عليه، بس لما تعرفوا المعلومات دي واهم حاجه تنسفوا القناعات العقليه، تشوفوا السلوكيات اللي بتعملوها السلبيه، تشوف الحاجات اللي لم تشبع النفسيه، كل ده اللي بيعرقل واحنا مش واخدين بالنا. انا قلت بس معلومه امبارح هعدلها شويه، قلت ان في بعض الجهات او الشركات بتدي لك رقم، انت مثلا معاك مبلغ مثلا عايز تدفع ثمن الكورس، فتقوم انت حاطط المبلغ ده عندهم، يدولك بيه كارت برقم، كارت انترنت بيسموه كارت انترنت مدفوع مقدما، بتدخل تشتري بيه. فانا امبارح بالسرعه قمت قايله وبترميه بعد كده. هو في ناس بيدوك رقم ورقه، بيكتب لك ورقه مطبوعه كده بيبقى عليها رقم بس والاكسبيريشن ديت والسي في نمبر اللي ورا اللي هو 3 ارقام، انت هو وان يوز بس، استخدام مره واحده بتستخدمه وترميه. وفي بعض الجهات بتديك كارت بيفضل معاك بقى، زي بعض الجهات اللي ليها علاقه بالتحويل الاموال او يعني كروت للسفر او السياحه يعني، بيبقى عشان ما حدش يشيل فلوس في جيبه، بياخد الكارت ده يشتري بيه في الدولة عشان ما حدش يسرق فلوسه منه. فده كارت بيستخدم كذا مرة، انك كل ما بيكون عندك مبلغ تقوم رايح للشركة حاطط الفلوس وتقوم رايح مشتري بالكارت ده. فاسأل في دولتك هتلاقي ان شاء الله حاجات زي كده، وبيكون بيستخدم كذا مرة. هاخد اسئلة منكم حاضر دلوقتي ان شاء الله، علشان تبدأوا تساعدوا نفسكم ان شاء الله ان انتوا تتطوروا او تفهموا محتوى الدورة أكتر. حد بيقول هل كارت الإنترنت من أي مكان ولا من مصر بس؟ لا، من أي مكان. أي كارت إنترنت تقدر تشتري بيه أونلاين بينفع تشتري بيه على الأكاديمية من أي حتة. يعني حتى معظم الناس اللي في دول أوروبا، أي دولة أيا كانت، انزل بس شركات السياحة أو المطارات حتى، أو بعض الشركات تحويل الأموال، قول لهم بس أنا عايز كارت إنترنت مدفوع مقدما. هياخد منك المبلغ ويشحن لك بيه الكارت ويديك الكارت، تطلع الكارت وتطلع الرقم وتشتري منه. بعض البنوك كمان بتعمل كده على فكرة. اسأل في البنك بتاعك، قول لهم انا مش لازم يكون عندي كريدت كارد، قول لهم انا عايز ادفع اشتري حاجة اونلاين، هل في عندكم كارت مدفوع مقدما؟ بيبقى رسومه بسيطة جدا جدا على فكرة، يعني كان يعني مبلغ بسيط جدا بيدوك الكارت، بعد كده بتستلمه بقى. في بعض الناس بيدوك الكارت في ساعتها وانت واقف عندهم، وبعض الناس بيدوك كارت تاني يوم او تالت يوم، تحط المبلغ وتاخد الكارت تروح تشتري بيه اي حاجة في النت بقى انت عايزها. طيب، انا بس عايز من الشباب، لان انا مش عارف اقرا في اسئله كتير، في ف الشباب اللي في المؤسسه بيبعتوا لي الاسئله المهمه عشان ارد عليها. حاضر. في بعض الناس، في حد بيقول لي عاوز كورس ازاي اطور استحقاقي. حاضر باذن الله، كورس قوانين الاستحقاق انا بطوره جدا دلوقتي. اتوقع انتهي من التجارب اللي بعملها. انا زي ما قلت لكم، انا بحب دايما قبل ما بعمل اي دورة اكون جربتها وطبقتها على نفسي، والحاجات اللي مش فيا بطبقها على الناس اللي بقابلهم في الجلسات. وساعات بقول لهم مثلا بنجرب كذا، طب جرب وشوف النتائج. ومن النتائج والحاجات اللي بتجيب نتائج مهمة وقوية وبتجيب نتائج مع اكتر من حد، هي اللي بضيفها داخل الكورسات. فحاليا انا بعمل تطوير كبير جدا في كورس قوانين الاستحقاق، هيبقى اكبر واحلى واكثر تاثيرا من الكورسات اللي فاتت، من اللي اتعملت لايف قبل كده. حتى انا وقفته لايف. وهيكون في برنامج عملي مكثف جدا وقوي جدا ان شاء الله، احتمال يبقى اقوى برنامج عملي انا عملته في كورس من الكورسات، لانه هيبقى شامل مختلف جوانب الحياة في الاستحقاق. بس اول ما اخلصه يكون جاهز سأعلن عنه، وهيطلع بإذن الرحمن الرحيم. في حد داخل بيقول منه هذا؟ ده واحد كده غلبان اسمه أحمد عمارة، متخصص في علم النفس، بيساعد الناس أو ينوي إنه يكون بيقدم حاجات تخلي الناس تعرف تبقى سعيدة مستمتعة في حياتها لما يطبقوا المعلومات. من ضمن الأسئلة تاني، حد بيقول ممكن آخد كورس جذب شريك الحياة من غير ما آخد الأمان التام رغم إن عندي مخاوف؟ حلو، انتبهوا بقى. أنا معرفش درجة المخاوف عندك قد إيه، ولكن يعني نسبة مهمة من المخاوف تتعدى 40% المتعلقة بالمخاوف متعلقة بالجواز. وانا بتكلم في كذا نوع من المخاوف ليهم علاقة بالجواز في الكورس. انت خد بدل ما تشتري الاثنين لو حاسس ان هيبقى لود مادي عليك، ابدأ الاول باختيار وجذب شريك الحياة. الجزء بتاع المخاوف في شريك الحياة تقريبا ساعة ل 10 او حاجة زي كده، 50 دقيقة، حاجة و50 دقيقة تقريبا. لقيته فادك وهتبدأ تطبق وتنسف الأفكار دي، وفادك إن الخوف تلاشى، حلو جدا، كمل الكورس عادي خالص.
لقيت لا زال عندك خوف، معناه ان الخوف عندك كبير. وانتبه بقى، ومعناها ان الخوف اللي عندك مش من الجواز، لا، معناها ان عندك مخاوف متراكمة من حاجات تانية. خوف من الفشل مثلا، او خوف من المجهول، او خوف من الموت، او خوف من الضرر، او خوف من الالم، ايا كان نوع المخاوف. خوف من الحسد، من السحر، من الحاجات اللي هي المنتشره دي. وتعرضت في حياتك لافلام رعب وكتم خوف وحد بيخضك كتير. تكرار هيستوري الخوف اللي في حياتك ده بيكون زي البنزين، طاقه كده ما صدقت تمسك في المخاوف بتاعت الجواز وبتخرج فيه. هم دول بس، او الناس دي اللي هتلاقي الجزء بتاع المخاوف في كورس شريك الحياة ما عمل لهمش الإفادة الكاملة. ده هو اللي لازم ياخد بقى كورس الأمان التام. ده كورس مكثف كامل ببرنامج عملي لوحده 14 يوم بس عن الخوف ونسف كل الخوف والهيستوري بتاع الخوف وتأثير الخوف، لأن الخوف من أكبر معرقلات الحياة. وأنا حاليا شغال في الكورس التاني عشان يبقى خدت عمودين، أكبر عمودين بيدمروا الناس أو بيأثروا في حياتهم، اللي هو الخوف والحزن والاكتئاب. فانا حاليا شغال في الكورس اللي بيتعامل مع كل انواع الحزن والهيستوري المؤلم القديم اللي في حياتك والاكتئاب والحاجات، والناس اللي عندهم حاله من الكآبه او مستمرين في مشاعر سلبيه حزينه. حاليا شغال فيه، وهو اللي هينزل ان شاء الله قريبا. هو اللي جاي، هو الكورس اللي جاي اللي بسجل فيه او بجهز فيه حاليا دلوقتي ان شاء الله. يبقى انت كده نسفت الخوف من جذوره، وكمل بقى المعلومات بتاعت كورس شريك الحياة. لان انا زي ما قلت لكم الكورس بتاع شريك الحياة انا مطلع منه تقريبا، مطلع فيه تقريبا حاجة و40 او قرابة 40 سبب من اسباب ان الانسان يتعرقل في حياته او يكون لغايه النهارده لسه لم يجذب ولم يتزوج. وبالتالي انا بقول لك بقى انت تعمل ايه. الجزء بتاع الخوف انا شرحته على قد ما اقدر، لكن مش هنقل كل كورس الامان التام في الحته دي، والا يبقى احنا بنكبر الدنيا على الفاضي وبنعمل لخبطه عند الناس. فان شاء الله الرحمن تستفيد، وانا اتوقع باذن الله ان انت ما تكونش عندك الخوف الكبير قوي اللي تحتاج فيه انك تاخد الامان التام. في حد بيقول هل انت اتكلمت في الكورس عن توأم الروح؟ اتكلمت جدا عن توأم الروح، عن التوين فليم، وعن السول ميت، وعن كل الكلام ده بحاجات هتصدمكم، وبينت الغلط اللي فيها والتخاريف اللي فيها. فانا متكلم بالتفصيل في الموضوع ده في الدورة ان شاء الله. في حد باعت بيقول عايز اتجوز على مراتي، هل الكورس هينفعني؟ طب انا لو جاوبتك ممكن انا اروح في ده، يعني مراتي بتسمعني دلوقتي. فانا اعتذر عن هذا الجواب. اذا مراتك موافقه انك تتجوز تاني، والكورس بيساعد على انك اللي عايز يتجوز. ولكن انصحك نصيحه مهمه قوي من ضمن معلومات الاستحقاق. اذا انت، وركز معايا يا راجل، يا كل الرجاله تسمعوني، اذا انت الان مش سعيد مع مراتك، تأكد 1,000,000% زي ما قلنا في كورس في الحلقتين الاستحقاق، أن هذا هو استحقاقك من الله عن طريق زوجتك. فزوجتك هي رسول من الله تخليك تحصل على استحقاقك. هتسيبها وتتجوز غيرها ستجني المزيد. لازم تظبط الأول ان انت تخلي استحقاقك ايجابي، ولما تبقى سعيد مع مراتك الحالية وتبقى مستمتع معاها، ساعتها يبقى استحقاقك اتظبط. اعمل بقى اللي انت عايزه. ده انت هتلاقي نفسك مش عايز تعمل اصلا. المهم، لان الناس مش مدركين، ودي اتكلمنا فيها في كورس قوة كلمة وتفكير، انك هتفضل تعاني في حياتك وهتفضل يطلع لك مشاكل لغاية ما تقول انا المسؤول. انتبهوا عشان دي حتة مهمة من الاستحقاق. طول ما انت بتقول حد غيرك السبب ستظل في المعاناة طوال حياتك. والكلمة دي قوية، انتبهوا ليها بالله عليكم، هعيدها تاني. طول ما انت بتقول غيرك السبب او غيرك المسؤول، هتفضل تعاني في حياتك لغاية ما تقول انا المسؤول، وانا لازم اعرف ايه اللي عملته، ايه الافعال اللي بعملها اللي جايبالي الاستحقاق ده. هنا ساعتها هتبدأ التغيرات في حياتك. ويمكن في اشارة خطيرة جدا في الدين الإسلامي بتقول الدعاء اللي بينجي الناس من المصايب وبيخرج الناس من اللي هم فيه، اللي هو بقى زي ما احنا بنقول الآن بيطلعوا من الاستحقاق السلبي للإيجابي، اللي هو إيه؟ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولو لاحظت هتلاقيه ما هواش دعاء ولا حاجة، ده إقرار. يا رب لا إله إلا أنت سبحانك
انا الظالم، انا المسؤول، انا اللي جبت ده كله لنفسي. تخيل الدعاء اللي نجى سيدنا يونس من بطن الحوت، واللي ربنا قال عنه وكذلك ننجي المؤمنين، اللي مؤمن ومصدق، اللي مؤمن ان انا المسؤول. انتبه كده، وكذلك ننجي المؤمنين بان هم اللي ظالمين نفسهم، المؤمنين بان هم المسؤولين عن اللي حاصل لهم دلوقتي، المؤمنين بان انا غيرت ما في نفسي فتغير ما حولي. هنا بس هيبدأ بجد تسلسل الأحداث الإيجابية لخروج الاستحقاق الإيجابي وحصولك عليه. طيب، في حد بيقول هل حب الذات يؤثر على الجذب؟ طبعا. الإنسان اللي بيحب ذاته وبيحب نفسه حب رائع صادق مستمتع بيه وبيحب نفسه بجد، ده بيكون جذبه أعلى آلاف المرات من الإنسان اللي بيكره ذاته وبيكره صفات فيه وبيكره شكل جسمه وبيكره أشياء معينة في جسده ولا في سلوكيات سلبية بيعملها. دايما الإنسان اللي بيكره ذاته أو بيكره سلوكيات بيعملها بصورة قوية وبينفر منها أو بيكره حاجات في شكله، بيبقى الجذب عنده في أدنى حالاته. خلي بالكم بقى، حب الذات ده شيء رائع، ما ينفعش يعني، ده شيء رائع، ما هو ملوش علاقة بالأنانية. حب الذات معناه إيه؟ أنا الأول ثم الآخر، فإحنا win situation، أنا مستفيد ثم الآخر مستفيد. الأنانية أنا بحب ذاتي بس أنا الأول وطز في الآخر، إن شاء الله دمره، أجي عليه أطلع عليه وفطسه، بس أنا رقم واحد. فهو في حب الذات زائد أنانية، فتلاقيهم دايما برضو بينجحوا في حياتهم ودايما بيحققوا نجاحات كبيرة، ولكن مش هيدوقوا السعادة، ولكن مش هيدوقوا طعم الحاجات اللي بيعملوه. يعني بعض الناس في الشغل مثلا تلاقيه أناني بيمص دم اللي شغال معاهم، وبتلاقيه مثلا بيعمل حاجات كتير عشان يتسلق وعشان ينصب على الناس، المهم اخد منهم امص دمهم ومش مهم هم يتضروا، مش مهم يحصل لهم ايه معايا. ده بينجح وممكن يكسب فلوس ويحقق اللي هو عايزه، بس هتلاقي طعم الحاجات ملهاش طعم، ومش عايش السعادة ولا المتعة ولا النشوة ولا حالة ال الإشباع بالاستمتاع والنعيم في الحياة. في حد تاني بيسأل بيقول هل مجرد دورة تخليني ألاقي توأم روحي؟ ما هو بقى انت متصور انها مجرد دورة، ده سيستم، ده برنامج هيعمل لك تظبيطات في النفس، وهيعمل لك تظبيطات وهيعمل لك تحسينات في الفكر والتفكير، وهيعمل لك تطور في حياتك على مستوى السلوكيات، وهيعمل لك تطور في حياتك على مستوى الروحانيات وعلاقتك بالإله. فهو هيغير سيستم حياتك، مش مجرد دورة، ده برنامج عملي. جرب تنسف هذا الظن وتتوكل على الله وتتبين بأنك تحضر وتشوف، وساعتها هيبان التأثير والنتائج بإذن الله. طيب، دي شكلها واحدة، شخصيتي قوية وأشعر أن طاقة الذكورة عندي عالية، هل أستطيع أجذب رجل متزن وطاقته ذكورية؟ مستحيل. انتبهوا بقى، أنا متكلم عن جزء عن الطاقة في الدورة وتأثير ارتفاع، لو الأنثى ارتفاع طاقة الذكور عندها بنتكلم عنه، وفي التدريبات العملية أنا عامل حاجات زائد نوع الموسيقى بيوازن الموسيقى حتى اللي معمولة يعني حتى نوعية الموسيقى اللي أنا مختارها في التدريبات والهيبنوسز أو اللي بالعربي اسمه التمرين بالإيحاء أو التأمل. الذبذبات دي بترفع الطاقة عند اللي بيسمعها وبالتالي بتوازن الطاقة عنده. ولكن اللي الموضوع عنده مبالغ فيه بقى والطاقة بتاعت الذكورة بقت عندها عالية قوي، او الذكر اللي طاقة الانوثة عنده عالية قوي، دي انا عامل لها كورس تاني كامل لسه هينزل، معرفش هينزل امتى، عشان ينسف كل الاحداث اللي انت ممكن تكون بتعملها، هيكون مكثف بس لتظبيط طاقة الانوثة وتظبيط طاقة الذكورة. لسه مش عارف، اما اخليهم كورس واحد او اخلي كورس مخصص للاناث وطاقة الانوثة وكورس مخصص للذكور، لسه ما حددتش، لما ابدا فيه ان شاء الله هعمله. ولكن الجزء اللي في الدورة زائد العملي هيساعدوك ان شاء الله عشان يحسنوا الموضوع ده باذن الله، ويلافي الاثر بتاعه اللي مؤثر على جذب شريك الحياة. لان الأنثى اللي طاقة الذكورة عندها عالية بتجذب ذكر طاقة الرجولة عنده قليلة، فتلاقيه بقى بيشد ويقسو ويمنع ويسيطر عشان يثبت ان هو راجل. فدي بقى دي المشكلة اللي بيكونوا مش منتبهين ليها. فأنا في الدورة بإذن الله مع العملي وتظبيط الطاقة اللي بنعمله بيظبط الموضوع ده إن شاء الله. طيب، حد بيقول ايه الفرق ما بين دورة كارما العلاقات والذكاء الاجتماعي ودورة الاختيار وجذب شريك الحياة؟ لا، فرق شاسع، انتبهوا كده.
دورة كارما العلاقات، الدورة بتتبين لك ازاي تتعامل مع الاشخاص. اشخاص بتتعامل معاهم في حياتك، ممكن يبقى بابا حلو، بابا ماما، اخواتي، شريك حياتي، زملائي، قرايبي، الناس الاخرين، موظفيني، العملاء بتوعي في الشغل. و85% من نجاح اي انسان في الحياة انه يعرف يتعامل مع الناس، تبقى شخصيته رائعة وبيعرف يتعامل معاهم. واحد اسباب المشاكل النفسية والضغوطات والاكتئاب والانتحارات اللي بتحصل في الحياة هو انه مش عارف يتعامل مع الناس، دايما عايش في مشاكل وبيتصدم ويحصل له مشاكل ومعاناة. ففي دورة كارما العلاقات انا بتكلم فيها عن ازاي تتعامل مع الناس، وتعرف بقى لو بيجي لك نوع من التعامل انت عامل ايه فاستحقيت التعامل ده، فتظبط التعامل عشان ما تستحقش التعامل ده تاني. فهي خاصة بالتعاملات. دورة جذب واختيار شريك الحياة متعلقة بالإنسان اللي عايز يتجوز وعايز يضمن إنه ما يوقعش في حد غلط، ويضمن إنه يجذب الشخص الصح اللي يعيش معاه حياة سعيدة، ويعرف إيه الحاجات اللي هو عاملها اللي مخليه لغاية النهاردة ما اتجوزش، أو اللي تحميه من إنه لما يتجوز يحصل له مشاكل أو يتطلقوا. لأن للأسف الشديد نسب الطلاقات مرعبة. وانا يمكن ما بحبش اتكلم في السلبي، بس في الحتة دي هقول معلومة انتبهوا ليها بالله عليكم. الناس بتقول، وبعض المتحدثين في علم النفس او زملائنا لما بيطلعوا يتكلموا في الموضوع ده بيقولوا يا جماعة نسب الطلاق في الدول العربية، في بعض الدول العربية عدت 50 وال55% من المتجوزين. يؤسفني اني اقول لكم النسبة دي غلط، النسبة اكبر بكتير. ليه؟ لأن هم بيحسبوا اللي راحوا اتطلقوا بالمأذون رسمي، مش حاسبين اللي اتطلقوا ولسه ما عملوش الإجراءات في المأذون، ومش حاسبين اللي متجوزين ومطلعين عين بعض وخايفين يتطلقوا والحياة جحيم بينهم. ده مش محسوب، ودول نسبة كبيرة برضو، وبالتالي النسبة أكبر مما تتخيلوا. ليه ده حاصل؟ رقم واحد، عشان ما عرفوش يظبطوا نفسهم الأول قبل الجواز، ما عرفوش يعملوا الأسس العلمية اللي تخلي اختيار شريك الحياة يبقى رائع وصح، وما عرفوش المناهج ازاي نتعامل مع بعض بعد الجواز، إيه الذكر والأنثى في التعاملات عاملين ازاي. ودي هعمل لها كورس تاني، هيبقى كورس للمخطوبين، ازاي نتعامل كذكر مع أنثى، مش عارفين أصلا ومحدش علمهم. عشان كده أنا قلت في كذا حلقة وبنادي بقالي فترة يا رب الحكومات العربية تستجيب ويعملوا زي رخصة كده لحماية الشباب. احنا هدفنا تكونوا سعداء، هدفنا نحميكوا، هدفنا تبقى متجوز وعايش سعيد مستمتع وتبقى في نشوة. هي ربنا عامل الجواز كده عشان نبقى في نعيم، احنا خليناه جحيم عشان مستكبرين وفاكرين نفسنا عارفين كل حاجة. فيا رب الحكومات العربية تعمل زي رخصة زواج كده ما ياخدهاش إلا فعلا أخذ دورات علشان يضمن إنه يعيش حياة جنة، ونحمي دولنا من الأسر المفككة والأولاد اللي بيتولدوا الأب والأم عندهم مشاكل ومصايب، فبيطلعوا يخربوا المجتمع وبيدمروا المجتمع لأن نفسيتهم غير سوية، فيطلع منهم مجرمين ويطلع منهم نصابين ويطلع منهم مؤذيين ويطلع منهم ناس يتجوزوا ناس تانية يطلعوا غلهم وعقدهم النفسية فيهم. فالمجتمع بينهار وبيتدمر بسبب بس اللي هو أول حاجة ما عرفناش إزاي نختار شريك الحياة صح، إزاي إن إحنا نعمل تدريبات عملية بحيث تحميني من إن أقع في حد يدمرني. أو يعني ساعات بسمع قصص والله بتكون مؤلمة. يعني لسه النهاردة كان عندي من ضمن الجلسات واحدة عدت ب3 قصص وال3 فشلوا، منهم قصة 10 سنين بتحب في واحد وبيحبوا في بعض وفي معاناة وألم وانتهت بعدم جواز، ودخلت قصة تانية ومشاكل. تخيلوا كم العمر وكم المعاناة اللي بتحصل والتدمير للنفس وللجسد. فعشان كده الكورس ده هيفيد إن شاء الرحمن بإذن الله اللي هيطبقه صح إنه يحميه من كل هذه الأشياء. يا رب يحميك يا رب ويحفظكم إن شاء الله. من ضمن الأسئلة كمان اللي جاية حد بيقول تكلمت أمس عن مقياس ما فهمتش ماذا تقصد. مش مقياس يعني ترمومتر يعني أو حاجة بتقيس ميزان، لأ، هو أنا عامل أسئلة، الأسئلة دي أنت هتجاوب عليها، من جوابك هعرف إذا كان احتمالية جوازك وإنك تلاقي شريك حياة احتمالية عالية ورائعة ولا احتمالية الفشل عالية. فأنا هقيس الاحتمالية من خلال الإجابات اللي أنت هتجاوبها.
وبعد كده بقى في الدورة نفسها ببين الإجابات دي كلها، وببين في نقاط كتير إيه اللي أنت ممكن تكون بتعمله يخلي احتمالية فشل جوازك أو احتمالية إنك تجذب لحياتك شخص مش مناسب عالية، وإزاي تنسف الكلام ده، وإزاي بقى في الآخر في البرنامج العملي إزاي تعلي احتمالية نجاح العلاقة، وتعلي احتمالية إنك تجذب لحياتك شريك حياة يكون رائع، تضمن تعيش معاه الجنة وتستمتع زي ما ربنا شرع لنا الجواز الهدف الرئيسي منه يعني. طيب حد بيقول دكتور انت بتخوف لما تعصب. طب انا اعمل ايه؟ لازم ببقى عايز اقوم اكل بعض الناس كده لما يكونوا عاملين بعض الناس. انا احيانا بتعصب واحيانا بتحمس، فلما اكون بتحمس عدي، ما تحطهاش في اسمك ان انا بخوف، ابتسم وقول الراجل متحمس وعايز يفيدنا، فان شاء الله تستفيدوا. حد كاتب بيقول هل جذب الشريك ممكن اطبقه على جذب الوظيفة؟ لا بص، الكورس ده كله مرتبط بجذب شريك الحياة، والنقاط اللي فيه كلها متعلقة بالجواز ومتعلقة بالشباب والبنات ومتعلقة بالأمور متعلقة بالجواز والكلام ده. فجذب الوظيفة أنصحك هتاخد كورس قوة كلمة التفكير. المستوى هو أنا عندي في الأكاديمية، ركزوا معايا كده، عندي في الأكاديمية حاجة اسمها منهج النعيم. منهج النعيم ده أول مستوى فيه هو كورس قوة كلمة التفكير، ده الأساس اللي معلومات اللي لازم تكون فاهمها عن الدنيا وعن الحياة وعن تأثير الأفكار على الواقع. يجي المستوى الثاني اسمه تطبيقات قانون الجذب، هتفهم بعمق قانون الجذب وازاي تجذب اللي انت عايزه في حياتك بصورة قوية. يجي المستوى رقم 3 لسه منزلش، اسمه اختراق المجال الطاقي. هنعدي بقى مرحلة الجذب وهتعمل حاجات أروع 1000 مرة، اللي هو قوانين التجلي وقوانين المعجزة، حاجات أكبر بكتير اللي هو مش هينفع تعملها إلا لما تكون طبقت وبدأت تجذب الأشياء في حياتك عشان تصل لمرحلة أعلى وأعلى بكتير. وبيبدأ منهج النعيم يتدرج لغاية ما يوصل لمستويات أنا هكون بقى في مستوى هقول ما ينفعش تدخله لما تكون واخد كذا وكذا وكذا، لأنك لو دخلته من غير دول هتقف ومش هتستفيد حاجة خالص، لأنه تقيل جدا وعميق جدا، فممكن ما تفهمش منه حاجة، فمش تفهم منه الا لما تكون خدت اللي في الاول. يجي بقى كورسات تانية اللي هي كورسات لوحدها زي تطبيقات بقى للمعلومات دي بس على حاجات تانية. هيجي كورس المخاوف اسمه الامان التام، ده كورس لوحده ملوش علاقه بمنهج النعيم، اللي هو الاشياء السلبيه اللي بتاثر في حياه الناس. كورس الخوف ممكن تاخده لوحده مش مرتبط بمنهج. هيجي بعد كده كورس التعاملات اللي هو كارما العلاقات والذكاء الاجتماعي، ده كورس لوحده مش مرتبط برضه بمنهج. هيجي كورس شريك الحياة، ده كورس لوحده مش مرتبط بمنهج، جاي قريب ان شاء الله. كورس اللي هو متعلق بالاكتئاب لسه ما سميتوش، هحط له الاسم ان شاء الله، هيبقى عن السعادة بس لسه ما سميتوش، هيبقى عن الاكتئاب، ده برضه مش مرتبط بالكورس او بمنهج النعيم. فبس لما الكورسات تكتمل هتلاقي الدنيا بقت واضحة باذن الله. اللي انا اقصده بقى لو خدت كورس قوة كلمة التفكير هيبدأ يفيدك، وتكملته تطبيقات الجذب. هقول معلومة برضو رائعة جدا علشان انا بحب التطوير، كورس قوة كلمة التفكير هعيد فرمته كله تاني وهيبقى اقوى 50 مرة من اللي هو عليه دلوقتي. هيبقى تطويرات رهيبة جدا، وهحط فيه برنامج عملي كبير هينزل ان شاء الله في السنة الجاية بإذن الله. اللي اشترك فيه مش هيدفع حاجة، هتلاقي فجأة جالك ايميل مبروك تم تطوير الكورس بالكامل، ادخل بقى اتفرج على النسخة الجديدة. انا دايما بحب افيد الناس، فاللي اشترك فيه ولا زال مشترك فيه مش هيدفع اي شيء جديد، هيلاقي الكورس الجديد نزل بالتطبيقات الجديدة بالشكل الجديد التصوير الجديد والمذكرة المختلفة. هيبقى فيه برنامج عملي قوي قوي، علشان انا حاليا باخد يعني اسئلة من الناس. لو سمحتوا يا جماعة ممكن تجيبوا لي بس ورقة وقلم بسرعة، ورقة وقلم سريعا لو سمحتوا، ورقة وقلم. فبقول بقى عمال حاليا بجمع وبسأل الناس واشوف، باخد عينات عشوائية من الأكاديمية اشوف ايه نقاط القوة في الكورس وايه نقاط الضعف عشان افيد الناس اكتر، واشوف ايه اللي بيدور في ادمغتهم عشان اطلع الافكار والاصنام اللي في الدماغ اكتر. فالتطوير بتاعه باذن الله هيبقى اقوى بكتير من الموجود الحالي. فخد الحالي دلوقتي ساعدك ويطورك بحيث لما ينزل المطور تستفيد اكتر بكتير ان شاء الله. اللي بيقولوا كورس الطاقة هينزل امتى لسه ما حددتش بصراحة، بس يعني لسه مش محدد، فان شاء الله هبين لكم، هقول لكم هينزل، لسه مش محدد بقول كورس الطاقة امتى. طيب حد بيقول انا اعرف منين اذا طاقتي ذكورية هي العالية ولا الانوثة؟ كويس انك ما تعرفش، مش مشكلة، ما تشغلش دماغك خالص، خد الكورس وطبق دلوقتي لغايه ما ينزل الكورس، ما تشغلوش دماغكم عشان ما تتشتتوش. حلو كده؟ لو انتوا ما تعرفوش مش مشكله،
بس هقول حاجه سريعه كده، ان من علاماتها المبالغ فيها ان لو انت انثى تلاقي بيطلع يعني وبعض الاناث بيحرجوا جدا من الحته دي، ان بيطلع بعض الشعر في الجسم شبه الرجاله، الصوت بيخشن، بتلاقي بعض علامات الخشونه والقوه، والرجوله طلعت كده، الخشونه اقصد، فبتبقى باينه قوي وبصوره قويه. وبالتالي لما ينزل الكورس ان شاء الله هيعالج كل الكلام ده وهيشيله باذن الله. زي ما اتفقنا، الطاقه هي التي تؤثر على الجسد وتؤثر على الحياه. في حد كاتب: ما احلى السنجله، ايه اللي يدخلنا في الجواز ووجع الراس؟ طيب انا هقوم هجيب الورقه وجاي ثانيه حد. بسم الله. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. خلاص جابوا لي الورقه. طيب هقول لكم بس حاجه هنا مهمه قوي، عايز ارسمها بس كده سريعا عشان تبقى واضحه. دي حاجه بنسميها في علم النفس المنحنى الاعتدالي. الايه؟ المنحنى الاعتدالي. حلو كده. بصوا لي كده، دي حاجه بنسميها المنحنى الاعتدالي، اللي هو بمعنى ايه؟ اي حاجه في الحياه بتلاقيها بتمر بالموضوع بالمنحنى ده. لو مثلا ناس في الحياه عندهم في مذاكره، دخلنا فصل في المدرسه او في الجامعه، هتلاقي في الفصل ناس في اول المنحنى الاعتدالي متفوقين جدا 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 جدا، جايبين اعلى الدرجات، وبيكون نسبتهم في المتوسط 12.5%. وهتلاقي ناس فاشلين وبيرسبوا وبيجيبوا اقل الدرجات، وهتلاقي برضو نسبتهم في المتوسط 12.5%. وهتلاقي ناس في النص اللي هم 75%. هرجع للمنحنى الاعتدالي بعد شويه. فده انا اقصده ايه بقى؟ انا دايما، لان دي دراستي علم نفس، دايما بقيس الكورس كده وبشوف النسبه للناس اللي نجحوا وطبقوا ماشيه مع المنحنى ده ولا اقل منه. وبالتالي لما الاقيها مثلا ممكن تبقى قربت منه او اقل، انا بصراحه بحب دايما اخليها تبقى اعلى، ان نسبه اللي بيفشلوا لا يتعدى ال 7-8%، مش 12.5. فلما الاقيهم كده بطور اكتر واشوف ايه اللي ممكن يكون موجود، ايه الاسئله، فتلاقيني عملت اضفت اسئله، اضفت كذا، لان انا هدفي زي ما اتفقنا ان انا اكون مخليك مستفيد. ما انا ممكن اقول ما انا خلاص نزلت الكورس وانت دفعت لي ثمنه، واللي استفاد وطبق، واللي ما استفادش انا مالي. انا ما بحبش كده، انا بحب دايما اضمن ان الشخص فعلا استفاد، وده اللي مخليني مديني القوه ومديني الباور اني هصرف على الكورس تاني، والتصوير بيكلف جدا باجراءاته وبمونتاجه وبالكلام ده كله، والفريق اللي بيكون شغال فيه. هعمله تاني باذن الرحمن، وهعيد تسجيله كله بالكامل بتغيير، هيبقى اطول كمان، وفي برنامج عملي ان شاء الله، عشان اضمن استفاده كل من حصل على الكورس، والنسبه كمان تبقى اعلى واعلى في الاستفاده. طيب حته مهمه عايز اقولها عشان تبقى الدنيا واضحه، و لان بعض الناس سالني عنها وانا ما جاوبتش عنها، جاوبت عنها قبل كده بس مش بوضوح. انا اعلنت قبل كده يمكن من 4-5 سنوات ان انا هيكون في امكانيه لمشاهده الكورسين مجانا، اللي هو كورس الامان التام وكورس اختيار وجذب شريك الحياه. هقول 3 نقاط في الحته دي. اول نقطه ان انا في التوقيت ده من 4-5 سنين كانوا الكورسين دول بسيطين جدا، وكان لا يتعدى عدد ساعاتهم 3 ساعات او 4 ساعات. كان كورس المخاوف كله 3 ساعات ونص او 4 ساعات، وكورس اختيار وجذب شريك الحياه برضو كان 3 ساعات ونص او 4 ساعات. فالكورسين لما طورتهم وبذلت جهد فيهم جدا، وقعدت في الجلسات اطلع واعمل يعني اختبارات مع الناس، وعملت البرنامج العملي بتاعه، فكورس المخاوف بقى اكبر بكتير جدا، وتكلفته بقت اعلى بكتير في التسجيل والمونتاج. كذلك كورس اختيار وجذب شريك الحياه بقى اكتر بكتير وبقى مضاعف بكل الحاجات. فمش هو ده اللي انا كنت اعنيه يوم ما انا اعلنت الموضوع ده، بس انا عملت حل علشان افيد الناس. عملت ايه؟ عملتها في المخاوف ولسه ما عملتهاش في شريك الحياه. المخاوف قمت عامل 3 ساعات لايف، طلعت واخدت ناس وعملت جلسه على الهواء وقعدت اتكلم عن الخوف، بحيث الشخص اللي مش هيقدر يشتري كورسات هتلاقي انا التزمت بما يرضي الله. المعلومات قلتها لك اللي كانت في ذهني اللي عايز اعملها مجانا، عملتها وطلعتها في الكورس. اللي هيفكر بجد وهيطبق هيستفيد باذن الله. فهتلاقي عندك 3 لايف موجودين عندي على
صفحتي او قناتي على اليوتيوب بتتكلم عن الخوف وهتفيدك في الحته دي. خلاص، وهعمل كده ان شاء الله في اختيار جاده شريك الحياه. الحاجه الثانيه بقى ان انا عملت تستات وعملتها اكتر في كورس قوه كلمه والتفكير، وهقول لكم على سر ما كنتش ناوي اعلن عنه بس هعلن عنه. ان انا في كورس قوه كلمه، مش السر هيجي بعد شويه، ان انا في كورس قوه كلمه والتفكير اهديت ناس كتير قرابه ال1000 شخص الكورس. كنت كل شويه اتلكك في العيد ادي ال100 وما اعرفش في مناسبه ايه ادي 50، وكل ما حد يبعت لي ادي له، وحد يقول لي والنبي انا عايزه مش قادر اقوم ادي له. المهم المحصله كانوا 1000 شخص على مدى 2.5 او 3 سنين. وحاجه تانية كمان بقى، كان بعض الناس المحترمين الراقيين اللي نجحوا في الكورس وكسبوا وعملوا شغل، او رجال الاعمال او الناس اللي بيحبوا يتصدقوا، كانوا بيكلموني يا دكتور احمد انا متبرع بمبلغ يكفي 10 اشخاص، انا متبرع بمبلغ يكفي 20 شخص، انا متبرع بمبلغ ب5 اشخاص، انا متبرع. كان حد مثلا يدخل يقول لي لو سمحت انا عايز الكورس، يقوم حد قال لو سمحت يا دكتور انا متبرع ان ادفع له فلوس الكورس، او من نكون ببعض ويشتروا له الكورس. حلو كده. فاللي حصل بقى ان احنا قعدنا فتره ندرس الناس اللي اخدوا الكورسات مجانا عملوا ايه في الاكاديميه وايه نسبه تحسنهم. حلو كده. المفاجاه، شايفين المنحنى الاعتدالي؟ المفاجاه ان هنا 12.5 ده المنحنى زي ما قلنا بقى كل انسان في الحياه بيعدي فيه، او معظم الحاجات في الحياه بتعدي فيه. بتلاقي نسبه 12.5% ناس بيجيبوا اعلى الدرجات بيستفيدوا اعلى استفاده ممكنه، وناس ما بيستفيدوش خالص وزي ما دخل زي ما خرج 12.5%، بل ممكن حياته تسوء وتفشل، وده بسبب استحقاقه زي ما اتكلمنا بعد كده. و75% بتلاقي تحسنه بسيط معتدل. اللي حاصل بقى ان النسبة بتاعت 1000 شخص اللي اخدوا الحاجات مجانا، النسبة بتاعت اللي فشلوا وما طبقوش نسبة تعدت 50%، وده كان بالنسبة لي رقم صادم. نسبة اللي زي ما دخل زي ما خرج واللي ما استفادش، وفوجئنا ان في ناس والله العظيم من يوم ما اكتفنا الكورس هو فرح بيه وما شافوش، ولما كلمناه بعد 4-5 شهور اصلا انا مش فاضي والله ولسه ما لقيتش عندي وقت معايا، فحتى ما استفادش منه وبقى لود عندنا في الفاضي في الاكاديميه، وبيأثر في النسبه بتاعه الاكاديميه اللي انا بعملها كل فتره عشان اشوف مدى تاثير الناس واستفادتهم. فاللي حصل ايه؟ قمت واخد قرار بالغاء موضوع المجاني، واخدت قرار بالغاء اللي عايزين يتبرعوا، لان اذا لم تستحق فوالله لو جالك الكورس مش هتستحق، لان ربنا لن يخليك تستحق الا لما تبذل جهد، الا لما تقوم تنفق، مش انت قاعد كده ويجيلك على الجاهز. فقمت عامل بقى البديل اللي هو التخفيض للناس اللي عندهم مستوى منخفض من الدخل، اللي دخلهم اقل من $300، وقمت عامل تخفيض والله بيتعدى 75 و80%. انت متخيل؟ يعني ما عادش عندك حجه. يعني كورس قوه كلمه التفكير $150، لو انت دخلك اقل من $300 اللي هو 400 جنيه مصري، 4000 جنيه مصري، او 1100 درهم سعودي، درهم اماراتي او ريال سعودي، هيبقى $35 بس، يعني ب 160 و 150 ريال، يعني بحوالي 400 جنيه. اذا انت حضرتك مش قادر تبذل من الجهد وتحط خطه عشان تحقق الهدف ده، ما تزعلش مني لو خدت الكورس زي قلته. انت فاكر بقى ان الكورس هيغير حياتك وانت مش عارف تحط خطه لمبلغ بسيط؟ فقمت واخد القرار ده علشان افيد الناس، واحيانا بتلكك برضو عشان ادي للناس كورس هديه. خليت الكورس الهديه بمده محدده وبتتلغي بعد كده، يعني الكورس هيديلك هديه وهيستمر معاك لمده شهر، وبعد شهر سواء شفته ما شفتوش، خلصته ما خلصوش، هيتلغي، بحيث يبذل جهد ويطبق. وبرضه بدرس ما مدى تأثير الحتة دي على الناس عشان اشوف فعلا هيستفيدوا ولا لا. الحاجة رقم 3 ان انا حاليا بعمل خطة بديلة عشان تكون بتنفق. حلو كده. لان الانسان، انتبهوا كده، الانسان بيكون زي الوعاء مليان، مستحيل تدخل جديد الا ما تخرج من عندك. عشان كده ربنا قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. خلاص؟ فانت مهم تخرج وتنفق عشان يحصل لخبطة في الطاقة ويدخل حاجة بديلة، ويدخل نتائج في حياتك كتير، فوائد كتير، رزق جديد، فأنفق يا أخي. فأنا قلت طب نفترض إن في بعض الناس فعلا الدنيا عندهم مش قادر حتى ينفق فلوس، وفعلا قعد بصدق بقاله عدى عليه 5 6 7 شهور مش قادر ينفق. فبعمل خطة بديلة كده إن شاء الله بتختمر فعالي الآن، إن هخليه ينفق إن شاء الله، ينفق خدمة. تعالى
وريني ممكن تفيدنا بايه، اعمل حاجه معينه، سيرفيس، يبقى انت غني، اتعودت تبقى غني مش فقير، مش بتاخد حاجه بالحلال، مش بتشحت، انا اسف في الكلمه، انت راجل غني، تعيش الغنى وتحس انك بتنفق من حاجه عندك، انت غالي، هنفق دي اخد دي قصادها. فانا بعمل لها سيستم دلوقتي ان شاء الله، بحيث انا عايز افيدك، عايزك فعلا تتطور وتعيش حاله الغنى. اختراع الفلوس دمر الناس، احنا جوانا ثروات، انت عندك ثروات، واللي خد محاضره كون انت المشروع هيفهم انا بقولي كويس قوي، واللي ما خدهاش يدخل يتفرج عليها في الاكاديميه في الدورات المجانيه، محاضره كون انت المشروع. انت عندك قيمه، عندك سيرفيس ممكن تعملها، اتعود تبقى غني، تنفق من دي وتاخد عائد عشان التراك بتاعك يعلى، ان انا بخرج وبدخل، بخرج وبدخل. لان هقولها جمله ممكن بقى تبقى النقطه الرابعه عشان تستفيدوا بجد، ان انا بامانه عندي قرابه ال600، يعني انا عندي الدورات المدفوعه تقريبا 11، وعندي قرابه ال600 اصدار مجاني. فاللي هيأكد لك اللي انا بقوله ان ال600 اصدار مجاني انت ممكن تكون شفتهم كلهم وحياتك زي ما هي. فانت متخيل بقى ان انت ال600 اصدار مجاني دول اللي فيهم حاجات انا سربت تسريبات، يعني اكتر كورس تعمدت اسرب منه في الانترنت كورس قوة كلمة والتفكير. كنت كل ما اطلع حلقة اسرب جزء، وفي حلقة تانية اسرب جزء تاني، وفي حلقة بعدها اسرب جزء تالت، بحيث حتى تبذل جهد عشان تنفق في تحصيل المعلومة معايا. مش هتبقى جاهزة قدامك كده مجانا ببلاش، عشان تنفق. وبالتالي برضو رغم كده في ناس كتير شايفين يقول لي يا دكتور انا شفت كل فيديوهاتك، اقول له يا سلام عليك، وعملت ايه بقى؟ ان شاء الله زي ما هو. يعني كان عندي برضو جلسة النهاردة بتقول لي انا عرفتني، يعني الجلسة دي تعرفني من 9 شهور بس، انتبهوا كده، من 9 شهور البنت قفزت لل 12.5% اللي هم المتميزين جدا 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 في 9 شهور، عملت بيزنس وبقى بيدخل لها دخل 50، يعني بتقول لي في مرة في دخل شهر جالي يعادل دخل سنتين كاملين، وعماله تطور، وبسم الله ما شاء الله منطلقه، وعمال يجي لها افكار، ليه؟ بتطبق بجد. فبتقول لي بقى في وسط الجمله، بتقول لي تخيل يا دكتور اللي عرفتني عليك واحده، بتقول لي انا اتعرفت على الدكتور احمد بقالي 4 سنين. فراح بصلها كده، بتقول لي يا صاحبتي، بقول لها 4 سنين وانت زي ما انت كده ما بتطبقش. هي طبقت وجننتها، فبتقول لها ايه ده انت حصل لك كده؟ زي بطبق. طب ما انت عندك نفس المعلومات، ما بتطبقيش ليه؟ نقطة 5 بقى افتكرتها دلوقتي، ودي بقى اللي زعلتني، فانا هقولها، يلا ما كنتش عايز اقولها بس هقولها. ان بعض الناس كنا بنلاقيهم دخلوا يكتبوا تعليقات على الأكاديمية، يا دكتور يعني مثلا مش احنا قلنا هنا في منحنى اعتدالي 12.5%، يعني لو خد الكورس مثلا يعني حوالي 50,000 شخص، 10,000 شخص، خلاص ال 10,000 شخص 12.5% منهم كام؟ 1200 شخص مش هيستفيدوا، ده منحنى طبيعي، و7,500 هيحققوا نجاحات رائعة بس بسيطة، و12.5% اللي هم 1250 يا ربي 1250 شخص هيحققوا نجاحات مذهلة مبهرة. وعلى فكرة انت اللي بتقرر، يعني هي مش غصب عنك، انت اللي بتختار تبقى من النسبة دي او من النسبة دي او من النسبة دي. المفاجأة بقى ان في بعض الناس اللي هم السلبيين يدخل على النت، يا جماعة خدت قوة كلمة وتفكير، يقوم واحد من الناس دول اللي يقوم قايل دخلت الكورس وما استفدتش والله، وبصراحة خدته وقعدت اطبق وما حصليش حاجة. فكنت موصي فريق الإدارة عندنا ان لما حد يعمل كده يتواصلوا معاه دايركت ويشوفوا ايه الأخطاء اللي عنده عشان ندرس ونعرف عشان تطوير الكورس. انا عندي امل ان النسبة تبقى اعلى والناس تستفيد اكتر بكتير. تخيلوا بقى ان نسبة كبيرة جدا من اللي كانوا بيدخلوا ويكتبوا ما استفدتش واخدين الكورس هدية، واخدينه يعني انا مديولك هديه وانت داخل تشوه السمعه. يعني حتى ناس هقول جمله من ورا قلبي والله بس ما عندوش دم حتى، يعني ده انا مديولك هديه يا اخي، وانا خدت الكورس بصراحه ما استفدتش، وادخل الاقيه الاكونت بتاعه من الناس اللي واخدينه مجاني. ما علينا. المهم فاخدت قرارات كتير. انا عايزك تستفيد، عايزك تبقى غني، حاسس بحاله الانفاق، عارف ان انا لو ما قدرتش اجمع مبلغ حتى المخفض ده اللي يخليني اخده، يبقى ربنا لغايه النهارده مخليني ما استحقش حتى يجي لي الفلوس. لازم تقف وقفه، ايه ده؟ انا ازاي مش مستحق يجي لي حتى الرقم البسيط ده اخد بيه الدوره؟ لازم اعمل شغل، لازم افوق،
مش هفضل قاعد مستني والنبي اديهولنا مجاني والنبي كذا. عايزك تفوق وتتحرك، تغير حياتك وتنطلق، عشان لو انت نجحت في دي تقدر بالطاقة اللي بقت في نجاح اهو تزود اكتر وتنجح في حاجات تانية. طيب هاخد كمان سؤال عشان بس اللايف قرب الوقت بتاعه ينتهي. حد بيقول هل ممكن اجذب زوج رغم اني لا اختلط بالرجال ولا يشوفوني؟ ما هو ده برضو يعني ما اقدرش اقول لك لا، ما اقدرش اقول لك اه. ليه؟ لان ممكن النساء اللي تختلطي بيهم لو انت بتطبقي تدريبات صح، ممكن واحده صاحبتك اللي تقوم قايله لك انا في حد من اخواتي ولا قريبي وانا شايفك ممتازه ما شاء الله، وترشحك ليه وتعرفوا على بعض وتلاقيه رائع جدا بسم الله ما شاء الله. فما اقدرش اقول لا، بس هي بتقل النسبه، بس ما اقدرش اقول لا. حلو كده؟ لان مش لازم من الرجاله، ممكن من النساء. حلو. بس حته هنا عايز اقولها، ان بعض الناس بيخافوا من شكل التعارف. يعني سائد ما بين الناس كده معلومه، لا اللي بيسموه بقى جواز الصالونات او الخطابه او الكلام ده. انا يعني ما بحبش احط مسميات. يعني مش هينفع اقول جواز صالونات غلط ولا صح، مش هينفع اقول الجواز عن طريق الخطبه غلط ولا صح، وبرضه مش هينفع اقول الجواز في الجامعه غلط ولا صح، الجواز عن طريق الشات ومواقع التواصل غلط ولا صح. ولكن المهم ايه؟ ان لما الشخص بقى قدامي انا هتعرف عليه وهشوف هو مناسب ولا لا، وبطبق الحاجات اللي تحميني طاقيا من جذب الاشخاص السلبيين. ساعتها انا هضمن اذا كنت ابقى سعيد ولا مش سعيد. بغض النظر، في قصص نجاح رائعه لناس اتجوزوا عن طريق خطبه، وفي قصص نجاح وقصص فشل لناس اتجوزوا عن طريق خطبه، وفي قصص نجاح رائعه لناس اتجوزوا عن طريق البيوت وعن طريق الجواز صالونات، وفي قصص فشل مريعه لناس اتجوزوا عن طريق الصالونات، وهكذا وهكذا. انا بقى بديلك في الكورس المعلومات اللي تخليك تضمن ان ايا كان الوسيله حتى ايا كانت ما حدش يأثر عليك، ولا حد يضغط عليك، ولا حد يجوزك غصب عنك، ولا كل الكلام اللي للأسف بنسمعه في المجتمعات دي. وتضمن بإذن الله ان مفيش اي تأثير يأثر عليك من البيئة ولا المجتمع ولا الأسرة ولا القناعات ولا القبيلة ولا كل الحاجات دي ان شاء الله. ربنا يوفقكم يا رب. الدورة موجودة الآن متاحة، دورة اختيار وجذب شريك الحياة، على موقع الأكاديمية www.imara-academy.com. وهينزل الفيديو ده مع الفيديو بتاع امبارح، الاتنين مع بعض هيبقوا مع بعض في فايل واحد علشان يوصل لكم الصورة أكتر، وهتلاقي اللينكات موجودة. وبكرة هننزل كل أرقام التليفونات في مختلف دول العالم، أو في 3 دول، مصر وأمريكا والإمارات، للي عايز يعرف تسهيلات أكتر أو طرق أكتر للدفع بإذن الله عن طريق أي حاجة تانية غير باي بال أو الكريدت كارد. ربنا يوفقك يا رب ويجعل كل أيامكم جنات ونعيم. اهلا بيكم جميعا. هلا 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 والله. عايز اقول لكم حاجه كانت بالنسبه لي رائعه جدا وجميله قوي ما شاء الله. اني عرفت من الشباب بعد ما جمعوا اسامي اللي اشتركوا ان نسبه الذكور والشباب الذكور في الكورس بتاع اختيار وجذب شكل الحياه كانت كبيره، معدلها اعلى من معدل الكورسات اللي فاتت. فده بالنسبه لي مؤشر رائع. يا رب يجعل كل حياتكم جنات ونعيم، ويا رب يرزقكم السعادة والبهجة على الدوام. مرحبا بكم جميعا. أهلا، السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذة لطيفة، أستاذة إيمي، أستاذة جولدن، وأستاذ محمد، أهلا بكم. طيب خلينا بقى إيه نبدأ نعمل كده على طول، ندخل في الجو على طول ونبدأ نعمل السحب دلوقتي. دول أسامي الناس، اسامي بس ولا ارقام تليفونات كمان؟ كل حاجه. يبقى اسامي وارقام تليفونات وايميلات كل حد. في حد وقع؟ معلش ممكن حد خلاص ثانيه واحده عشان في واحد وقع ما ينفعش اخليه. في اسامي الناس اللي اخذوا الدوره، دوره اختيار وجذب شريك الحياه. هختار دلوقتي حالا قدامكم ان شاء الله اول حد. بسم الله. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. وكل يكون مجهز موبايله ومستعد عشان هكلمه. بسم الله. الأستاذة رشا حسن، وعايشة في الولايات المتحدة الأمريكية. هكلمك حالا يا رشا، رقم موبايلك طالع اهو. إن شاء الله التوقيت عندك دلوقتي يبقى الساعة 12 الظهر، فيبقى مناسب. بسم الله.
الو استاذه رشا، اهلا بيكي. اهلا وسهلا. انتي مش على اللايف معانا ولا ايه؟ ده انا هموتك. ماي جاد. سيريسلي؟ يا اهلا يا اهلا، معاكي احمد عماره. نو واي. ايه اخبارك؟ الله يسلمك، اهلا وسهلا. يعني بصي بقى، انتي واضح ان انتي ما شاء الله عليكي محظوظه في الموقفين اللي حصلوا. رندا جت قالت لي ان حضرتك كان في موقف حصل معاك في الاكاديميه الصبح، وانا بلغتهم رساله يوصلوها لك، ودلوقتي لما طلعت الرقم قالت لي ده هي دي نفس البنت، فانت شكلك محظوظه. سبحان الله. شكلك يعني مرزقه ما شاء الله عليكي. يعني فرحانه ما كنت الجد، يعني بدتنا والجد غيرت. انا عايز اقول لك والله اتفاجئت لما رندا قالت لي ان انت نفس البنت، فيعني ربنا يوفقك يا رب. وانت اول واحده فازت معانا بكوبون بقيمه 5000 درهم تاخدي بيها اي حاجه في الاكاديميه، اما كورسات او جلسات او حتى كورسات لايف لما تتعمل في اي مكان. والله انا شو اقول لك، ما اعرف والله العظيم، يعني يمكن شيء ولا متوقعته ولا ابد يعني، بس كل اللي اقدر اقول لك اياه يعني جزاك الله الف خير، يعني غيرت هوايه بينا ويعني استفدنا كثير كثير كثير، ما اقدر اذكر. ربنا يخليك يا رب. احرجك بسؤال واقول لك ايه اكتر حاجه استفدتيها ولمسي تغيير في حياتك بسببها؟ والله كثير، شو اقول لك، واحده اثنين يعني. اول شيء كان القدر والقدر فشيء يعني تغير حياتي. لما فهمتي ان ربنا حاطط اقدار، وان احنا لما ناخد بالاسباب هنحقق القدر اللي احنا عايزينه ووفق قدر ربنا سبحانه وتعالى. بالضبط. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. بحيث ان انا بديت اغير، يعني فعلا بديت اشياء تتغير، وايضا مع الاستحقاق، هذا اخر شيء اللي كنت يعني اسويه، بس قبلها يعني كثير ما قلت لك واحده ولا اثنين ولا يعني اليوم ما شاء الله، بحيث يعني غيرت حياتنا. ربنا يوفقك يا رب ويفتح لك ويفتح عليك دايما يا رب. الشباب هيتواصلوا معاكي ان شاء الله بكره عشان يبلغوكي كل التفاصيل باذن الله. شكرا جزيلا. ان شاء الله. يلا. شكرا. السلام عليكم. مع الف سلامه. مع السلامه. مع السلامه. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. ودي كانت اول واحده، الاستاذه رشا حسن. هناخد تاني سحب على الهدية أو الجايزة رقم 2. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ونقوم مختارين حد. يا ترى مين يا ترى مين يا ترى مين؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الأستاذة تغريد من المملكة العربية السعودية. أنا هتصل بيك دلوقتي وإن شاء الله تكوني جنب التليفون. تليفونك واضح قدامي اهو. بسم الله. رائع ان انتوا مظبطين التليفونات عشان ما نتأخرش زي المرات اللي فاتت في الكورسات اللي فاتت. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الأستاذة تغريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. يا رب أكون متصل في وقت مناسب. ايه؟ معاكي أحمد عمارة. شكلك يا نايمة يا مشغولة، فيا رب أكون متصل. لا أصابي. لا أهلا دكتور. ازيك؟ انتي معانا على الهواء دلوقتي، واضح ان انتي مش معانا على اللايف. مبروك. لا. احنا عملنا سحب النهاردة، وانتي مبروك فزتي معانا بكوبون في الأكاديمية بمبلغ 5000 درهم تشتري بيه اي حاجة في الأكاديمية او كورسات او حتى جلسات زي ما انتي عايزة. الله يبارك فيك دكتور. ربنا يبارك فيك يا رب ويوفقك ان شاء الله. بدأتي في الكورس ولا لسه؟ ايوه اكيد بدأت. وايه رأيك في اللي بدأتي فيه؟ لسه في المقدمة. لسه بس في المقدمة؟ يبقى ما بدأتيش ها؟ لا بديت، انا الحين دخلت في الجانب السلوكي لسه، يعني اسمع. لسه بس في الجانب السلوكي. طيب، ربنا يوفقك يا رب. دي أول دورة تاخديها ولا خدتي دورات قبل كده؟ لا أخذت قوة الكلمة والتفكير والجد. وإيه أخبارهم معاكي؟ كويسة. طيب، شكلك محرجة. خلاص، ربنا يوفقك يا رب. ألف مبروك. الشباب هيتواصلوا معاكي بكرة إن شاء الله من الأكاديمية عشان تعرفي تستفيدي من الهدية دي إزاي. أوكي. إن شاء الله. ألف مبروك. يلا، السلام عليكم. مع ألف سلامة.
وادي الاستاذه تغريد الفائزه رقم 2. عايزين شاب بقى يطلع معانا بقى، عايزين شباب، يعني شباب كتير المره دي في الكورس ده، فعايزين شاب. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يطلع شاب، يا رب يا رب. شباب ادعوا، يلا نشوف استحقاق مين دلوقتي. بسم الله، بسم الله. وادي هي الورقه بتاعته صغيره كده ليه؟ ما علينا. بسم الله. مش شاب، الاستاذه منال من الكويت. طيب خلينا نتواصل معاها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا اتعمل لي ريجكت يا جماعه، ما هو لازم تردي عشان تفوزي بالجايزه. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بيتقفل في وشي السك. طيب هنحاول نخليهم بس يبعتوا لها مسج، نتأكد بس إن نفس الرقم، ما كنتش ضغطت رقم غلط. بسم الله الرحمن الرحيم. هبعت لها بعت لها بس مسج عرفيها ان انا بتواصل معاها، عشان ممكن تلاقي رقم من بره فتتخض. اللي بيقول ايه شروط المسابقه؟ المسابقه انا اطلقت امبارح دوره، او اول امبارح دوره اختيار وجذب شريك الحياه، وقلت دايما كل دوره بطلقها جديده بناخد اول يوم، اول 24 ساعه، ونعمل سحب على جوائز. كل مره بنغير، بنبتكر، بنعمل حاجات جديده. وقلنا هناخد سحب من الناس اللي اشتركوا في الدورة عشان ياخدوا 3 أشخاص. هيبقى كل واحد فيهم بياخد كوبون بمبلغ 5000 درهم، اللي هي تعادل تقريبا ما بيجمعش. أنا عندي رن، تأكدي كده أو بعتي مسج وانت طلع معايا في الشاشة. وقلت هياخدوا كوبون بمبلغ 5000 درهم، أو ما يعادل تقريبا حوالي حاجة و20 ألف جنيه مصري. أقول لكم كمان حتى عشان تبقوا عارفين بالتفصيل هتعادل تقريبا قد إيه، كام دولار. ما يعادل تقريبا 1360 دولار، 1370 دولار. المهم الكوبون ده هيخول لصاحبه ان هو ياخد اي دورات هو عايزها بالاكاديميه بالمبلغ ده، او اي كورس لايف ممكن يحضره معانا، او جلسه استشاره شخصيه. المهم زي ما هو عايز يستفيد بيهم باذن الله في اي وقت هو عايزه. طيب في حد بيقول لي ممكن سحب اخير، ممكن سحب اخير، ممكن سحب. طب والله العظيم انا مزعلكم، هاخد سحب اخير يلا لغايه ما نشوف هترد علينا ولا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ادي يلا شخص رابع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. نغم من الامارات. نغم من الامارات. مش عارف يا نغم التوقيت دلوقتي هيكون مناسب ولا لا اكلمك، احنا متاخر بس ان شاء الله يكون مناسب. بسم الله الرحمن الرحيم. نغم من الامارات. قولي لي ها، بعت لها مسج. طب شوفي خليك كده لما ترد عليكي قولي لي. بسم الله الرحمن الرحيم. 5 6 بسم الله. ان شاء الله ترد نغم، ان شاء الله ترد نغم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله يا مسهل. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. أستاذة نغم، أرجو إن أنا أكون اتصلت في وقت مناسب. معاكي أحمد عمارة. بصي أنا هقول لك حاجة. هو واضح إن النهاردة استحقاق البنات أعلى من الشباب، مفيش ولا شاب طلع،
وواضح ان انت استحقاقك عالي، لان انا خدت 3 اشخاص النهارده يفوزوا، وبعد كده كذا حد بعت لي قال لي خد شخص رابع، فانت طلعتي الشخص الرابع. يا الله او ماي جاد. انا عم بستنى اللايف بس ما طلعت باللايف لانه نسيت مشغوله بكم شغله. وامبارح لما سجلت الكورس قلت ما رح استنى لاخر الشهر، رح اسجل من هلا لانه حاسه انه رح انبسط. ربنا يوفقك يا Oh رب. my God. انت منين اصلا يا نغم؟ انا من سوريا. من سوريا. ربنا يا رب يجعل كل اهل سوريا في نعيم ويخلصكم من كل اللي بيحصل في سوريا يا رب دايما يا رب. تسلم. الف مبروك، انت فزتي بكوبون ب 5000 درهم تعملي بيه اللي انت عايزاه في الاكاديميه، تحضري كورس لايف، تحضري جلسه خاصه، تاخدي كورسات زي ما انت عايزه. اخذ معك شيء خاص يعني كثير حابه. طيب حاضر، هيتواصلوا معاكي ان شاء الله بكره في المركز عشان يعرفوكي ازاي تستفيدي منها باذن الله. انت اخدتي دورات ايه معانا قبل كده يا نغم؟ انا ما اخذت صراحه. لسه ما اخدتيش؟ يعني بعدني هاي اول مره، بس دي احنا أول مرة. بالبيت كلياتنا بنسمع دائما الكورسات على اليوتيوب. تمام. وماما بالذات كثير بتسمع يعني، وكثير بتحبك كثير يعني. بلغيها سلام خاص مني ليها. او ماي جاد. والسلام امانه. اكيد. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. اكيد ثانك يو سو ماتش. ربنا يوفقك والف مبروك مره ثانيه. شكراً. الله يخليك، ربنا يخليك يا رب. ميرسي. مع السلامه. هلا. باي باي. طيب هنشوف الاخت منال لسه ما بتردش. فين؟ يا ربي تغريد قصدي. لا منال، قلنا منال. منال من الكويت. هنشوف كده نقعد دقائق كده، لو ما ردتش هنكلم حد تاني ان شاء الله. طيب في حد بيقول الف مبروك لنغم. المنحه يا ريس. المنحه. ربنا يوفقك يا رب. عايز اقول لكم حاجه مهمه جدا، ان من النعم اللي ربنا بينعمها علينا ان احنا بنحس بالبهجه والسعاده لما نلاقي انسان سعيد، ولما ندخل السعاده على انسان. ودي من اروع الطرق او الاساليب اللي بتخلي الانسان يكون سعيد مستمتع. لا خلاص سحب خامس كده، لا خلاص كده خليني اشوف. هنشوف بس بعد شويه منال هترد ولا لا، وبعد كده هنقرر هنعمل ايه. طيب في مشكله في رقمها ومش بيوصلها المسجات. انا اكدت عليكم يا شباب امبارح كذا مره، تاكدوا من الموبايلات اللي في الاكاديميه. طيب خلاص مؤقتا، او يعني هستنى كمان 3-4 دقايق، ولو كده هنسحب سحب تاني ومنال كده يبقى خلاص هارد لك يا منال. احنا قلنا اللي لو تاكدوا من موبايلاتكم عشان هنتصل بالموبايل. طيب هاخد 2-3 كده سريعين لو حد عايز يسال لغايه ما نعمل السحب اللي بعد كده. في حد بيقول عاوزه كورس عن التعامل مع الاطفال. بصوا بقى، انا عندي دلوقتي اسطوانه موجوده في المركز اسمها التعامل مع الاطفال، واسطوانه ثانيه اسمها التعامل مع المراهقين. موجودين دلوقتي بس هم متسجلين بقى لهم حوالي 5 سنوات، وان شاء الله اكيد في الاكاديميه هيكون موجود، بس انا لسه مش عارف امتى. انا يمكن من ضمن الحاجات اللي كانت مخلياني عايز اطلع بالاكاديميه ان انا عايز اهدي الكورسات اللايف شويه عشان اركز في الاونلاين وابدا اسجل اكبر قدر من الكورسات. فان شاء الله باذن الله على اخر السنه دي وعلى السنه الجديده الجايه ان شاء الله هيكون في تتابع كورسات سريع، بحيث يبقى كل الكورسات متواجده في مختلف الجوانب، في تربيه الاطفال، في التعامل مع المراهقين، في الثقه بالنفس، في ازاي تبقى عندك حريه ماليه. هنحط حاجات كتير باذن الله. انا هبدا بس يمكن حاليا شغال بجهز عشان كورس زي ما قلت لكم امبارح او اول امبارح عن كورس عن الاكتئاب، ولسه ما سميتوش، هسميه بعد ما اخلص. فان شاء الله هيبقى الفتره الجايه في حاجات كتير. في حد بيقول لي الاستحقاق انت عندك فيه حاجه؟ انا عندي دلوقتي دوره مهمه وقويه جدا وتقيله محتاجه تركيز، اسمها قوانين الاستحقاق. هي حاليا بتعرض عرض مرئي. انا عامل حاجه كده عشان اسهل على الناس. الكورسات اللايف متسجله فيديو وبتتعرض في شاشات كبيره في افرع المؤسسه في مصر وفي مركز النعيم في الامارات. ويتواصلوا معاهم اللي عايز يشوف اي كورس من كورسات اللايف، كورس الطاقه، كورس الاستحقاق، كورس اختراق المجال الطاقي، كورس رفة الكون، كل الكورسات الوزن المثالي والعقل، كل الكورسات اللي اتعملت لايف موجودة، او معظم الكورسات اللي اتعملت لايف موجودة عرض مرئي. فبتحجز وتروح تحضر، بتشوفها فيديو من المسجل من الكورس اللايف. وكل ما نعمل كورس لايف بنصور تاني وبنبعت الكورس المسجل الجديد، لان دايما كل سنة بضيف معلومات على الكورسات. فهي موجودة دلوقتي في المؤسسة في كل فروعها في مصر وفي مركز النعيم في دبي.
في حد بيقول لي لسه متابع حضرتك من شهر، ما هو اول كورس ابدا فيه؟ انا شايف ان اول كورس تبدا فيه هو كورس قوة الكلمة والتفكير. هيبين لك الاساس العقلي، ازاي تتعامل مع الحياة، ازاي تعرف تأثير افكارك، لان احنا مشكلتنا الافكار السلبية هي اللي بتخلينا نعمل اكشنز او ناخد يعني قرارات تكون خاطئة، او ممكن تخلينا مكتئبين متضايقين مشاعرنا سلبية، نبقى بنخاف اكتر، بنفكر في افكار سلبية فنجذبها لحياتنا وتحصل. فكورس قوة كلمة وتفكير يعني اعذرني، هيكون لو انت لسه اول مرة تعرفني او متعرف عليا قريب، هيبقى في صدمات كتير عقلية، تقبلها وعديها. اللي تلاقي نفسك مش متوافق معاه اركنه وخد اللي انت مقتنع بيه وكمل، لغاية ما مرة في مرة هتبدأ تفهم طريقتي وتفهم المنهج اللي انا بتبعه. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. انا هاخد بس السؤال ده كمان وبعد كده اطلع هعمل سحب تاني. في حد بيقول لي ايه هو تسلسل الكورسات بتاعتك؟ بصوا بقى، انا عامل منهج اسمه منهج النعيم. منهج النعيم ده هقول لكم حاجة بصراحة كده يمكن اول مرة اعلن عنها. يعني بحكم تخصصي في علم النفس، انتشار الدورات بكثرة وتكرار الأسامي، وكل شوية اسم شكل وكل شوية اسم مختلف، ومن هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا، أنا شايف إن هو له فوائد ولكنه عمل تشتيت عند الناس وخلاهم الدنيا عندهم ملخبطة. وأنا عندي قناعة إن أنا مهم أشتغل على 3 جوانب عشان أقدر أجيب نتائج قوية جدا. أول جانب الجانب العقلي اللي هو الأفكار والقناعات، تاني جانب الجانب المشاعري والأحاسيس، تالت جانب الطاقة، ورابع جانب الجسد. بس أنا بتكلم على اللي مشتغل فيهم في الكورسات. الجسد بقى ممكن تعمل حاجات تانية بالجيم أو سلوكيات أو حاجة زي كده. اللي بيقود الجسد والسلوكيات هو 3 جوانب رئيسية: أفكار، ثم مشاعر، وقناعات، ثم طاقة. حلو كده؟ ممكن نخليها طاقة ثم مشاعر، المهم ال3 جوانب دول. فلقيت ان ما حدش عامل منهج سيستم متسلسل كده، فانت ممكن تدخل كورس تلاقيه تقيل عليك، او كورس انت مش عارف ممكن يكون في مستوى متقدم. فقمت عامل منهج اسمه منهج النعيم، كان بدايته 2010. منهج النعيم فيه كذا كورس هقوله لكم بسرعة كده. اول حاجة قوة الكلمة والتفكير، ده بيبين لك ازاي تتحكم في افكارك وقناعاتك وتنطلق في الحياة، وتعرف ازاي التفكير تأثيره في حياتك فتتحكم في التفكير، تعرف تهدى، تعرف تبقى ريلاكس، تعرف تبقى متحكم في افكارك مش هي اللي ممشياك. رقم 2 تطبيقات قانون الجذب، اللي هو تفهم قانون الجذب بعد ما عرفت الافكار وتحكمت فيها، تعرف بقى ازاي توجه افكارك دي بانك تبقى عايش في الاحلام اللي انت عايزها وتجذبها لحياتك وتحصل بصوره اسرع واسرع واسرع. بعد كده بقى مستوى بيبقى اقوى واعظم او اعلى، يعني اسمه اختراق المجال الطاقي. ببساطه ازاي تخترق اي مجال انت فيه. يعني بشبهه، عارفين الارض؟ انتبهوا معايا كده، الارض في حواليها مجال طاقي، فكل ما تيجي تطلع لفوق بتشدك لتحت، في جذب بيشدك لتحت. حلو كده؟ فانت محتاج قوة وطاقة رهيبة عشان تخترق المجال بتاع الارض وتسبح في الفضاء. فعشان كده سميته اختراق المجال الطاقي، اللي هو ازاي تخترق اي مجال انت فيه سلبي، تخترق وتطلع لبره وتنتقل للمجال الايجابي، تخترق المجال بتاعه وتستقر فيه. فيبقى المجال الايجابي دايما اللي بيشدك، لان معظم الناس بعدم فهمهم للحاجه دي بتلاقيهم مش عارفين يخترقوا هذا المجال السلبي، فكل ما يحاولوا يرجعوا تاني، كل ما يبذل جهد يكسل بعد فتره ويرجع تاني، فكانه لسه المجال مأثر فيه طاقيا. فانا مسميه اختراق المجال الطاقي. بتكلم فيه بالتفصيل بقى في حاجات اقوى بكتير، وبعتبرها اقوى كمان من الجذب بمراحل، قانون التجلي والمعجزات. ولا يمكن قلت ان كلمة معجزة كلمة بدعة لن تجدوها موجودة في كتب التراث الأصلية القديمة، يعني اللي هي أيام الرسول صلى الله عليه وسلم، ولن تجدوها في أي حديث ولا في أي آية قرآنية، ولن تجدوها حتى في عرف الخلفاء الراشدين كلهم. هي كلمة استحدثت، وللأسف من وجهة نظري الهدف منها كان هدف أنا بعتبره مش إيجابي ومش سليم. أقنعوا الناس إن ربنا عايز يعجزكم، وده طبعا خطأ. ربنا لا يمكن يبقى عايز يعجزنا فعمل لنا معجزة فإحنا نحس بالعجز فيها، لا طبعا. ولكن هي ربنا مسميها في القرآن آية أو دليل أو برهان، وبالتالي الآيات ربنا قال عنها في القرآن سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. فالآيات مستمرة طول اليوم وإلى يومنا هذا، ولسه بعد كده كمان. لما هم سموها معجزة راحوا مطلعين بقى قناعة مدمرة
وقالوا لنا انتهى زمن المعجزات، فالناس بقت قاعدة بقى ما تعرفش ان لا زالت هذه القوة وهذه القوانين موجودة حتى هذه اللحظة، واحنا بالعلم عرفنا اجزاء كبيرة جدا منها، واللي بيعرفها بيحقق اشياء كتير. بعد كده بعد كورس اختراق المجال الطاقي، كورس الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي، ده كورس كبير جدا بيتكلم عن الطاقة وتأثيرها في حياتك. بعد كده كورس قوانين الاستحقاق، بيكون بقى العقل بقى جاهز ياخد الداتا كلها فيفهم التفاصيل بتاعت الاستحقاق. بعدها كورس شفرة الكون، بعدها كورس قوة الحب، وبعدها كورس سحر اليقين، وبعدها كورس أسرار النعيم. وده آخر حاجة وآخر كورس في منهج النعيم. كده تبقى فهمت منهج يخليك تعيش بالوفرة اللي انت عايزها وتحقق مبالغ أعلى مما تتخيل، وتحقق نجاحات ونفع في الأرض وطاقة رهيبة جدا فوق ما تتخيل. ده منهج النعيم، نزل منه لغاية النهاردة 2 بس في الأكاديمية، والثالث أتوقع ينزل على نهاية العام ده إن شاء الله، أو بداية العام الجديد بإذن الله بالكتير يعني. في كورسات تانية بقى متفرقة هي مهمة برضو، زي كورس الأمان التام، بينسف كل أنواع المخاوف والناس اللي عندهم خوف ورعب وقلق إلى الحاجات اللي بتعرقلهم في حياتهم. وفي كورس الآن عن اسمه كارما العلاقات والذكاء الاجتماعي، بيتكلم عن التعاملات وازاي تعرف تكسب الناس وتتعامل معاهم بصورة رائعة، ويبقى عندك كاريزما كده حلوة وتبدأ تتعامل مع الناس بصورة رائعة، تعرف تتعامل مع أي شخصية في الحياة، بابا ماما أختي أخويا زوجي زوجتي زميلي مديري العملاء بتوعي وموظفيني الكاستمرز عندي أو العملاء اللي بيجوا لي في الشغل أيا كان. فيبقى عندك، لأن 95% من نجاح الناس هو تعاملات، وللأسف ما حدش علمنا ازاي نتعامل. والكورس عايز أقول لكم إن فيه معلومات خطيرة ورهيبة ممكن تكون أول مرة في حياتكم تسمعوها، لأن أنا يعني أخذ مني جهد كبير علشان أطلعه. في حد بيقول لي الأمان التام هيفيد في الرهاب الاجتماعي؟ هيفيد فيه طبعا، وبينسف الأساس. هقول لكم حتة على الخوف كده عشان تبقوا عارفين، لأن الخوف فيه 600 نوع منه، فأنا مستحيل طبعا أعمل لك لكل نوع فايل. أنا في الكورس بشرح الطريقة اللي تتعامل بيها، واللي بيحصل بقى ان الخوف بيكون متراكم جواك بقاله سنين، فهو عامل زي البنزين، عباره عن عبوه مليانه جوه طاقه سلبيه، الطاقه دي عايزه تخرج. فاول حاجه انت بتقلق منها وبتخاف منها تقوم خارجه مره واحده، فتعمل لك رعب وتعمل لك قلق. وبالتالي احنا بننسف الاساس ده، وفي برنامج عملي في مديتيشنز وفي تأملات رهيبة بينسف لك كل الكلام ده وبيخليك تبقى منطلق. فالبنزين ما عادش موجود، وعرفت ايه الروت اللي بينسف الخوف، هتعمل تدريبات وبالتالي تنسف اي نوع من الخوف ايا كان. وانا متكلم في انواع رئيسية كبيرة موجودة في الحياة. في كورسات بقى هتنزل جديده الفتره الجايه اللي هي متفرقات، دي بقى هتفيد الناس. هتكلم عن الاسره، هتكلم عن السعاده الزوجيه للمخطوبين، هتكلم عن المتجوزين وبقى في بينهم فتور او برود او ما عادش بينهم المشاعر. هعمل لهم كورس ان شاء الله يعدل كل الكلام ده ويفرمت ويعلي هرمونات السعاده والمتعه بينهم، فيحسوا فعلا بالدفء والاستمتاع مع بعض. هعمل كورسات عن التربيه، هعمل حاجات كتير باذن الله عن التخيل وعن المذاكره، عن كل حاجه انتم محتاجينها في الحياه باذن الرحمن، بحيث تبقى الاكاديميه ان شاء الله رفيق نجاحك وانطلاقك في الحياه بصوره رائعه. في كمان كورس هينزل عن الثبات الانفعالي والتحكم في الغضب. فان شاء الله الرحمن حاجات كتير هتستفيدوا من علم النفس بصوره رائعه، ازاي تنطلقوا في الحياه. طيب انا هاخد من المطلقين، في حد كاتب لي مطلقين او واحده من المطلقات او المطلقين، ما عندكم كورس اختيار شريك الحياه عشان ما تفضلوش قاعدين كده وتنطلقوا. وانا دايما انصح اي حد، مهم جدا تبقى واعي وتحاول انك تعرف معلومات عشان تجذب شريك حياه رائع تعيش معاه مستمتع وسعيد، وباذن الله تكون سعيد. طيب ردوا ولا ما ردوش؟ ما انا ردت يا جماعه. طيب خلاص، ما انا ما ردتش فانا هاخد سحب تاني. بسم الله، يلا. محظوظين النهارده ما شاء الله عليكم، والله ببقى سعيد بسعادتكم. بسم الله بسم الله. مفيش ولد خالص يا جماعة. الأستاذة هالة من المملكة العربية السعودية. طيب إن شاء الله تردي يا هالة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. رقمك بيجري يا هالة. بسم الله. طيب إن شاء الله تردي يا هالة. بسم الله. أهلا بك في خدمة البريد الصوتي. من فضلك اترك رسالتك الشخصية بعد سماع الصوت. اضغط مربع لإيقاف التسجيل.
يا أستاذة هالة لو سمعتي صوتي هكلمك تاني بعد 5 دقايق. معاكي أحمد عمار. خليني أبعت لها مسج إن شاء الله تشوفها وترد. يا جماعة مالكم النهاردة في إيه؟ خليني أبعت لها رسالة. طيب هنشوف، هناخد سؤال تاني علشان نشوف. يا سلام، يا ريت تتصل فيا انا. طيب لو حد عنده اي سؤال انا بعت لها مسج اهو، ان شاء الله الرحمن ترد باذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كورس الشفاء الذاتي ممكن ينزل على الأكاديمية؟ إن شاء الله هينزل بإذن الله. لسه ما حددتش إمتى بس هينزل، لأن هو قوي قوي، فأنا يعني بظبطه بحيث ينفع يكون في الأكاديمية بحيث يفيد الناس بصورة قوية إن شاء الله. طيب توضيح الرسالة أكتر في الحياة أنهي كورس؟ هو جزء كبير من الرسالة في كورس قوانين اختراق المجال الطاقي، جزء كبير جدا من الرسالة في اختراق المجال الطاقي، ولكن أنا هعمل فيها بعد كده ميني كورس. مش عايز أسميه ميني كورس، خليني أقول لسه ممكن لما أعمله ساعات لما بقعد أشتغل في الكورس ربنا بيفتح عليا، فالكورس بيكبر أو بيصغر على حسب الإفادة. أنا بيبقى نيتي إنه يفيد الناس بأقصى استفادة ممكنة، فعلى حسب ما يطلع ويكون في تدريبات عملية بحيث إنك تعرف تستعيد. لأن خلي بالكم حتة مهمة جدا في الرسالة بالله عليكم، أنا مش عارف قلتها فين قبل كده بس هقولها لكم تاني، إن الرسالة دي هي مفتاح جنة الدنيا، ولن يحصل عليها إلا اللي يكون مستحق بجد. فاللي بيعمل أشياء فيها سيئات كتير مع البشر، أو يعني أحكام على الناس، أو تريقة أو سخرية، أو بياكل حق حد، أو بيسرق، أو بينصب، أو بيعمل كده، بيكون مانع هذا الاستحقاق، فمهما عمل مش هيلاقي رسالته. فلو عايزين تستفيدوا من الحتة دي شوفوا في فايلين مهمين قوي في على من حلقات سيلفيديو، او حلقتين من سيلفيديو. حلقة اسمها الفرق بين الذنوب والسيئات، اسمعوها بعمق، وحلقة تانية اسمها كيف تطهر قلبك من الران والزيغ، لان هو ده اللي بيمنع الرؤية وجلاء البصر بحيث ترى رسالتك الحقيقية وتنطلق بيها في الحياة. في حد بيقول ازاي اعلي ذبذباتي عشان اجذب اشياء جميلة. هقول معلومة بسيطة، هما حاجات كتير بس معلومة بسيطة جدا. ان انا اول حاجة اكون واعي بكينونتي الحقيقية، ان انا جاي الارض خليفة وبالتالي اله الكون هو اللي صنعني، فانا واعي ان انا المواقف اللي بتحصل دي انا قدها وانا اكبر منها، وهي جاية تزكيني وتطورني. فهتلاقي نفسك بقيت بتتعامل مع الحاجات بشغف، مش بضيق، مش عايز تاخد، لا انا عايز اتعلم. انتبهوا يا ريت تكتبوها عشان دي مهمة قوي. بدل ما تتعامل مع الحياة انك عايز تاخد فتتضايق وتزعل انك ما خدتش، وتبقى عايز ترفع ذبذباتك عشان تاخد، كده عمرك ما هترفعها. يوم ما تتعامل مع الحياة انك هي تتعلم، وان انت في برنامج بيتصور في كاميرات وبتصورك والناس بتشوفك، وكل اللي بيحصل ده مصمم عشان تعليمك وتطويرك، ولما تتعلم وتتطور هتحصل على اللي انت عايزه، ساعتها هتلاقي مشاعرك انقلبت، بقت شغف، بقت بحث، بقت تدوير، بقت تساؤل، بقت تفكر، بقت تأمل. الحالات دي كلها لوحدها أصلا ممتعة، فبترفع الذبذبات جدا. فعندما ترتفع الذبذبات ساعتها هتقدر توصل للي انت عايزه. طيب هجرب تاني أكلم الأستاذة هالة مرة تانية وإن شاء الله ترد علينا. لو ما ردتيش يا هالة أنا آسف، أنا هضطر أسحب حد تاني. شكلكم محظوظين. أهلا بك في خدمة البريد الصوتي. طيب خلاص كده أستاذة هالة لم ترد، هسحب حد تاني. طيب كده هالة ومنال أوت. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا شكلكم محظوظين ما شاء الله. بسم الله. يمكن يطلع ولد بقى، يا رب يطلع ولد، يا رب ولد، يا رب ولد، يا رب. يلا قولوا يا رب ولد، كل يقول يا رب ولد، ها كل يقول يا رب ولد. يا شباب يا اولاد كله يقول يا رب ولد. يلا اكتبوا يا رب ولد، يا رب ولد، يا رب ولد، يا رب ولد. يلا ها. بسم الله الرحمن الرحيم. انا لسه ما شفتش. بسم الله.
بسم الله بسم الله. يا رب ولد، يا رب ولد، يا رب ولد. سارة. سارة من المملكة العربية السعودية. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف أستاذة سارة. بسم الله، إن شاء الله ترد يا سارة. بسم الله الرحمن الرحيم. الشات كله بنات، والله العظيم مفيش إلا ولد واحد كتب ولد، والله العظيم ده انتوا عايزين الضرب. طيب. بسم الله. رد يا سارة، يا سارة رد يا سارة، يا سارة رد يا سارة. أنا لسه بقول استحقاق البنات عالي. يا سارة رد يا سارة. بسم الله. وواضح والله، المشترك الذي تحاولون الاتصال واضح والله أعلم إن استحقاق الشباب عالي، فشكلهم معطلين لغاية ما يجي ولد. طيب هناخد كمان دقيقتين 3 كده، نشوف تاني، نجرب تاني. بسم الله. هجرب مرة كمان سارة. بسم الله. بسم الله. يا رد يا سارة، يا سارة رد يا سارة. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شكل سارة مش بترد. يا سارة، يا سارة. طيب هبعت لها مسج برضو ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب هنشوف بقى. بصوا هقول لكم حاجه بقى عشان نكسب وقت. اللي مش هيرد حظه. يلا هنسحب واحد تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. والله شكلكم محظوظين. يلا الولاد يقولوا يا رب ولد. يلا. يا رب ولد. بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله. خليل من فلسطين. الله اكبر، الله اكبر. والله العظيم شكله حظك يا خليل. شكله استحقاقك يا ابن الذين، ما شاء الله عليك. ثانية واحدة اكلمك حالا في فلسطين الحبيبة. ورد يا خليل. الله يهديك يا خليل. خلينا زغرات لك يا خليل. على الهوى يا خليل. بسم الله الرحمن الرحيم. هترد يا خليل؟ والله شكلها اسمها مريم خليل. ده طلعت مريم مش خليل. ده طلعت مريم خليل يا جماعة. معلش، طلعت مريم خليل. مريم خليل. انا شفت خليل. طلعت مريم خليل ما بتردش. بسم الله. حتى الرقم مش بيجمع. طلعت مريم خليل. طيب شوفي كده بسرعة. بسم الله. انا فرحت قلت حد اسمه خليل، طلعت مريم خليل. يلا. يا انا، يا انا. بسم الله، بسم الله. يلا يا جماعة عشان عايزين. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشوف انا اعمل سحب تاني على اللي بعده لغاية ما ايه، مش هفتحه لما يقولوا لي اذا رد عليه وانا ما ردش. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله. يلا مش هفتح لما تقولوا. والله شكل اخرة السحب ده كله هيطلع ولد في الاخر ان شاء الله. ها، في مشكلة في الرقم. انا قلت لكم عدلوا الارقام يا جماعة عشان نتأكد منها. يا رب. آيات حياة من إيطالي. حياة من إيطالي. مش عارف الشباب مالهم. حياة من إيطالي. لا اللي ما اشتغلش عشان دول اللي هكلمهم بكرة. حياة من إيطالي. خليني أكلمك يا حياة. بسم الله الرحمن الرحيم. 03. بسم الله الرحمن الرحيم. مفيش ولد يطلع كده. إيه يا شباب؟ يا ولاد طاقتكم رهيبة يا ولاد. مالكو؟ استحقاقكم يا شباب. يلا يا أستاذة حياة. هي هلو بالإيطالي إيه؟ بونجورنو باين؟ حد يلحقني بالإيطالي. أهلا بيكي بالإيطالي إيه يا جماعة؟
اكتبوا لي كده، خليني ارطم بالايطالي انا بكلمها. يا ايات، يا حياة رد يا حياة. ايطاليا الساعة دلوقتي بدري. يا الله، والله شكله هيطلع ولد في الاخر. بصوا بقى، انا هي دي اصلا الرابعه اللي هي المفروض ما كانتش معانا في السحب، فاللي مش هيرد من اول مره خلاص بقى، خلاص اللي مش هيرد هشوف غيره. يعني احنا كده خدنا 3 والمفروض دي الرابعه اللي هي ايه اللي انا عاملها زياده، فخلاص ثانيه واحده لغايه ما تفصل يا حياه. بسم الله. اهلا بيك بالايطالي يعني ايه؟ برونتو. برونتو. اشكرك. برونتو سينيوريتا. برونتو. المشترك الذي ماشي، غيره. بسم الله الرحمن الرحيم. الدنيا عمالة تحلو. يا ترى ولد ولا مش ولد؟ بسم الله. ان شاء الله يطلع ولد ان شاء الله. معقولة يطلع كل ده انا يعني هعمل له حاجة زيادة لو طلع ولد. بسم الله. جيهان من فرنسا. طيب بسرعة يا جيهان، هنجرب ونشوف. جيهان من فرنسا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله 718. بسم الله. جيهان من فرنسا. طب يلا قولي برضو رقم غلط ولا ايه يا جيهان؟ 3 1 7. الرقم غلط ايه يا بنات؟ الرقم غلط. جرب تاني. طيب سحب تاني. بصوا والله شكله حجزه حلو، شكله هيطلع ولد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ولد. تحس ان احنا هنولد. يا رب ولد. عارفين اللي قاعد مستني في المستشفى يا رب يطلع ولد. بسم الله. موزة من الامارات العربية المتحدة. بس دلوقتي بقى متأخر قوي. طيب في الامارات دلوقتي بقت 12 ل10. هجرب بقى ان شاء الله ترد يا موزة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ان شاء الله ترد يا موزة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب بسم الله. ان شاء الله. بسم الله. اللي داخل مش فاهم ده ايه ده، احنا عاملين سحب عشان في ناس هتاخد هدايا من. السلام عليكم واسف على الاتصال متأخر. دكتور احمد عمارة. يا اهلا. شو اخبارك؟ والله اتصال حلو. الحمد لله انك صاحية. توني اكلم رفيعاتي عن دكتور. والله ربنا يوفقك. شفتي يعني جبت سيرتي بالخير فاستحقيتي الهدية. ربنا يخليك يا رب. عايز اقول لك حاجة مهمة قوي، ان انا كنت ناوي ان احنا نختار 3 اشخاص من اللي اشتروا الكورس علشان ياخدوا 3 هدايا. حلو كده. فبعد ما خلصنا قالوا لنا نعمل سحب رابع، فعملنا سحب رابع. ويعني في واحدة كمان ما ردتش يا ربي. عملنا واحد سحب رابع، واحدة خدته وفي واحدة ما ردتش علينا، فانتي كان استحقاقك الحمد لله. ألف مبروك. ايه قولي لي عملتي ايه؟ قولي لي. شكلك سوسة ما شاء الله عليك. قلت انا بحصل الجائزة هاي بحصلها. طب والله لو تعرفي 1 2 3 4 5 6 اتصلنا ب6 قبل كده ما ردوش وانتي رقم 7. تخيلي بقى. والله ما شاء الله عليكي. ربنا يا رب يحميكي ويحفظك، وان شاء الله استحقاق رائع. مبروك عليكي. هتاخدي كوبون بقيمة 5000 درهم تحضري بيهم اي كورس في الأكاديمية او لايف او جلسات زي ما انت عايزة ان شاء الله. شكرا دكتور، ما قصرت. ربنا يوفقك يا رب ويفتح بيكي ويفتح لك دايما يا رب ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. احكي لي، انت خدتي كورسات قبل كده ولا دي اول مرة؟ انا ما اخذت كورساتك يا راجل ده. وانا بقول الاستحقاق عالي قوي كده ليه؟ احب بس باقي استشارات. يلا بقى عندك هديه تعملي بقى اللي انت عايزاه. ربنا يوفقك يا رب ويبقى استحقاقك اعلى واعلى دايما يا رب ان شاء الله. ان شاء الله. الف مبروك مره ثانيه، وهيكلموكي بكره باذن الرحمن ينسقوا معاكي. شكرا ان شاء الله. شكرا تسلم دكتور. الله عليك. السلام عليكم. مع السلامه. مع السلامه. طيب كده الحمد لله اسعدنا 4 اشخاص. يا رب ان شاء الله الرحمن يعني فرص تبقى اكتر في الفوز، وان شاء الله الكورسات الجايه قادمه باذن الرحمن. هنعمل سحب كل مره كل ما ينزل كورس جديد، ويا رب ان شاء الله يكون بالسعاده عليكم والوفره، ويا رب تجذبوا شركاء حياه تعيشوا معاهم سعاده ومتعه على الدوام. هختم بقى دلوقتي. يا رب يجعل كل ايامكم سعاده وروقان ونجاح
ورزق. ويا رب أكون سبب إن الكورس يخلي حياتكم الزوجية اللي هي يعني إحنا بنعيش في بيوتنا مرحلة من الزمن، وبنعيش في حياتنا مع أزواجنا وزوجاتنا ممكن يكون 3/4 عمرنا. فإذا ما أحسنتش الجذب الصح ومعرفة المعلومات الصح اللي تحميني وتخليني أضمن بإذن الرحمن الرحيم إني أجذب شريك أكون بستمتع معاه وبيستمتع معايا وبنزود بعض أكتر وأكتر كل سنة، يعني يا رب يكون الكورس بيؤدي للحاجات دي. اللي ما بيعملش كده بيعيش في الجحيم. فيا رب الكورس يكون بيؤدي لده، ويا رب أكون سبب يخلي حياتكم جنة والمقبلين على الجواز تبقى حياتهم جنة. يا رب أكون سبب لحماية شبابنا وشاباتنا المراهقين واللي لسه داخلين عايزين يحسوا حالة الحب والدفء العاطفي والمودة والرحمة بجد، فيلحقوا نفسهم من بدري وينتبهوا للأخطاء اللي شوهتها الميديا والإعلام والأفلام الرومانسية اللي فيها كذب وخداع وحاجات مش حقيقة. والكلام ده هتعيشوا أعلى منها إن شاء الله وأمتع منها، بس بحاجات علمية بجد، مش وهم إن الحياة كلها 100% وردي والكلام ده. يا رب أكون سبب إن تقفوا في يوم القيامة وإحنا واقفين قدام ربنا كده يوم القيامة وتقولوا يا رب الشخص ده كان سبب إن إحنا نعيش حياة زوجية ممتعة. ده هدفي اللي أنا بشتغل عشانه وعايز أقابل ربنا بيه يوم القيامة إن شاء الله. يا رب ييسر لكم كل حياتكم وتكون حياتكم أروع وأجمل وأسعد. أنا هسيب الفيديو ده حاضر وهينزل بإذن الرحمن على اليوتيوب. يا رب يجعل كل أيامكم جنات ونعيم على الدوام وتجذبوا حياة زوجية سعيدة. عايز أقول بس حتة بسيطة مهمة. الحياة مليئة بالوفرة، مليئة باليسر. قلت قاعدة قبل كده وعايز أفكركم بيها دايما. إذا عندك أي عرقلة في أي حاجة في حياتك مهم تبقى عارف إن في يا معلومات مغلوطة يا معلومات ناقصة. لو عرفتها، عشان كده ربنا قال يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم. فحتى الإيمان، في بعض الناس بيعملوا حاجات فاكرين إن هي إيمان ولكنها تصديق ولكنها اعتقاد، مش إيمان. الإيمان حاجة تانية خالص. فحتى ما يعرفش يعني إيه إيمان، فنقص معلومات أو معلومات مغلوطة. وعلم إزاي يعرف الطريقة. فالكورس ده كورس اختيار شريك الحياة من وجهة نظري بالوعي الحالي اللي وصلت له، اللي ربنا هداني ليه، إن شاء الرحمن يكون نافع ليكم كلكم. وفي حاجة قالوا لي عليها أنا كنت مش عايز أقولها، بس هقولها وهفكر بعد كده هعملها إزاي. اللي هياخد الكورس ويطبق بجد ويقدر إنه يجذب شريك حياة ويبقوا سعداء مستمتعين ويبعتوا لنا الخبر على الأكاديمية إذا الوقت بتاعي مناسب مع توقيت فرحهم، بإذن الرحمن سأحرص كل الحرص إني أزورهم في فرحهم وأعمل لهم كلمة في الفرح إن شاء الله ونزعل كل الناس. أنا مش عارف لسه هعملها إزاي، بس ابعتوا لنا بس وأنا إن شاء الله هلاقي لها طريقة. وبإذن الله بشرط تكونوا واخدين كورس في الأكاديمية ومطبقين المعلومات وانتوا الاثنين اجتهدتوا فيها، أو حتى طرف منكم اجتهد وطبقها ولقاه وبعد كده خليه يشوف الكورس معاه عشان يطبق معاه وفعلا وصلتوا ليوم الفرح. إن شاء الله سأحرص إني أعملها مع يعني أنا عايز أعملها مع أكتر من حد، بس هشوف على حسب وقتي وعلى حسب الدولة. وبإذن الرحمن سأحرص إني أكون متواجد في الفرح وأقول لكم كلمة من قلبي وأهنيكم وأشكركم وأسعد بسعادتكم، لأنه والله أنا بكون في قمة السعادة كل ما كنت سعداء. أراكم بألف خير يا رب، ويا رب يجعل كل أيامكم سعادة ونعيم وروقان على الدوام.